شريفه سماك الله. سي محمد. سي محمد اش؟ سي محمد العصافري. العصافري. الكنيه. الكنية هي العصافري. الكنية هي العصافري. وهاد الدوار اش يقولوا ليه؟ ولاد عزوز. ولاد عزوز. اي. هاد عزوز اش كان؟ وكان فلاح. فلاح. ايه. بحالاش هاد الفلاحة اللي كيدير؟ والفلاح اللي كيدير سيدي القمح، يدير الفرينة، يدير الشعير، يدير العنب، يدير الكرم، يدير اللي كاينه في الفلاحة كيديرها. واخا. ولاد عزوز، شكون الناس الاولين اللي حليتي فيهم عينيك؟ شكون؟ والناس الاولين كلشي مشاو عند الله. تا غادي. اي لا بد الطريق مفتوحة. بصح نيت مسرحه. الطريق مفتوحة. تا غادي بعدا. ما كاينش المزاح، كلشي غادي على السفر. شحال في عمرك دابا؟ 77 عام. 77 ريال. هاي. الحاج محمد. نعم. شكون الاولين اللي حليتي فيهم عينيك في الدوار؟ اللي حليت عيني فيه في الدوار، الاول اللي حليت عيني في الدوار كاع ماتوا. وين شكون؟ اللي حليت فيهم عيني زيد؟ كانوا يا سيدي، كانوا رجاله، وكانوا بارديه، وكانوا صحاب سروت، وكانوا يعمروا الماس في مولاي عبد الله، يعمروا في سيدي مسعود، وكان يا سيدي يديو الفراق، وكان كاع الدوار يمشي تابعهم وياكل ويشرب. شكون هادو؟ ها؟ شكون؟ منهم كان العلام سي محمد الحاج. زيد. كان احمد خوه. زيد. كان عبد الله خوه. زيد. كان الحاج احمد هذا اللي باكين عاد ولادو ولد عمهم، فهمتي؟ كان الكبير ولد مبارك، كان سي ابراهيم ولد سليمان، كان يا سيدي واحد زاكوري من ولد حميد العربي، كان بالقرعة، كان زروال. الحاج احمد، شكون اللي داز كريم في هادو كاملين؟ وهذا اللي باركين عندهم منهم ولده هذا الحسن. اش كان يدير؟ وكان كريم اللي جاي ياكل ويشرب، واللي جاي يتمتع، واللي جاي وكان ويخيط شرقات مع الناس. يصلح بين الناس. يخيط شرقات مع الناس اللي كانوا مداحسين، كان يدخل بخيط ابيض، كان الله يعمر دار. نقول لك الصراحة، كان الله يعمر دار. وشكون اللي كان يخرج حق الله بزاف؟ بعد يجهزوا الناس ويدرسوا ويفرزوا القرمومه وحدها، ويجي يحلق مع المسافريه ويتهلا في عباد الله، واللي ما عندوش يعطيه. شكون هذا؟ واش غادي نقول لك؟ تا واحد. تا واحد ما داز والو. اماك سكت يا اخو. هذاك زمان ملي كنا ندرسوا على البهيم. وراه كنهضر انا على هذاك الوقت. ملي كنا ندرسوا على البهيم، وانا اللي داوي معاك، كان بويا الله يرحمه نجيبو الخيش ويبدا يعبر. ملي حق التسعود يدير ليا بيدو كيك. زعما اللي طرفها. هاد العشرة ديالي، وما يدويش بحال قايب بالصالة، قايب بالصالة. وما اليوم ولا بعد ولا تجي الماكينة حساد ودراس، ولات يا سيدي كاين اللي شافتو العين ديالي كيحسد نهار الخميس ونهار الجمعة يدي الشانطي يقول البياع والشراية. داكشي علاش كيقولوا حصاد الماكن يبرد الساكن. شانطلية يدي الشانطي يقول البياع والشراية ديال الفارينة، يدي البياع والشراية. وشتم انا ونضرتها بالعين ديالي وقلت فينا يا بركتك بن سيدي بن عباس، وفينا هو العاشر، وفينا يا الزكاة، وفينا يا علاش هاد المطار قل؟ حيت ما بقاش العاشر. ما بقاش العاشر، ولا المخلوق يبيع لك جنان واخا يبيعوا لك 40 مليون، 30 مليون، 50 مليون، ما بقاش العاشر. العاشر مشى في حالياته. الحاج احمد، ولا بركت انا تجاد بديتو تفرقوا ونجيب انا واحد البيكوب ديال حسن ونبدا نهز في هادشي ديال العنب وهادشي ديال الباكور وهادشي ديال السويله. ويقول لك تما درك عاد بان لك يا سيدي ملي كنت خانز انا بالدواء كالقط، انت فين كنتي؟ يا خويا ما انت فين كاين. كنتي يا سيدي ملي كنتي انا خانز كالقط يا سيدي، اللي شامني شافني اللي شمني يهرب مني، وانت يا سيدي محمحم وداير تقاشر وداير يا سيدي الله يخليك ليا، درك عاد بان لك العنب. سير ولا نقيدك عمود. الحاج محمد بكري، العرس كي كان يدوز في القبيلة؟ العرس ملي كان العرس وكانت كان ملي كان قوي الايمان، كان يا سيدي العرس يدار في الليل، يدار العرسه في الليل، وكانت يا سيدي الضوء ما كاينش، وكان تالا العنبه والفران، وكان العرس يخرج مسلم. وين العراس ديال بكري اش كانوا يوجدوا لهم؟ كانوا يوجدوا لهم يا سيدي اول مرة الخيل. ولا بدا الخيل؟ لا بدا الخيل، لا بدا الخيل. لما كانش الخيل العرس، لما كانش فيه الخيل ما يعمرو حد. بصح نيت. ما يعمرو حد، ما يبرك فيه حد، ما تحلى فيه بركة. وإنهم اللي يتبوردوا، هل العروس ولا هل العريس؟ لا دابا يا سيدي، دابا مالين مول العرس كيعرض على الخيل، مال الخيل معروفين. إنا هو اللي مول العرس، واش مول البنت ولا مول الدري؟ اللي عندو العرس، اللي عندو العرس ما يشري بحال هاد اليوم ولاو يتشاركوا العروسة والعروس في عرس. لا، كانت العروسة عرس بوحدها والعريس عرس بوحدو. وهذيك ديال 7 ايام شكون كان يديرها؟ هذه كانت يا سيدي ديال العريس، يا سيدي كانوا ديال العريس كانوا يديروا ملي يحيد العرس يركبوا ليه يسلان، يركبوا ليه يسلان ويمشيوا للاسواق ويدوروا في الدوار ويتسنسفوا مع بعضياتهم، يتسنسفوا مع بعضياتهم ويجمعوا الفلوس، وملي يجمعوا الفلوس يديروا بها زردق ويجيبوا المغنية وكل شيء يتفرج وكل شيء ياكل ويشرب وكل شيء على خير وبخير. والعرس واش هما كانوا الدوار كله يتعاون مع خيمة وحده ولا شنو؟ واش دابا الدوار كله معاون مع خيمة؟ مول الخيمة كان مول الخيمة بوحدو كيعرض على الدوار يقول لهم تعالوا كولوني. بصح نيت. اي تعالوا كولوني. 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 زعما عرقوها فيا. صح النبي. بصح نيت. زردة فابور. ولكن زعما ملي كانوا يديروا هذيك الساعة، ملي كان العرس كانت الحبة بريال والبارود ب500 الكيلو. واخا الحاج محمد، شكون اللي كيتباورد؟ واش العريس تا هو يركب ولا شنو؟ العريس لا كان باردي، ما كانش باردي يدوس على يدوس واحد القراده. بصح نيت. واخا يكون مولاي السلطان. واخا يكون مولاي السلطان يمشي حدا القراده ويبرك. صافي. كان باردي راه يركب. صح. الحاج محمد، بكري كنا نعرفوا كاين القبايل اللي كي العريس كيهرب ويتبعوه نهار السوق، يتبعوه، كاين اللي يتابعوه ببغله، كاين اللي يتابعوه بعوده، كاين اللي يتابعوه بعود، الى لاقطوه يشبعوه عمود. هذيك يا سيدي كل قبيلة والمهر ديالها، كل قبيلة والمهر ديالها. لا ديالكم نتوما اش عندهم؟ ديالنا حنا كانوا يا سيدي ملي يبغوا يدفعوا العريس دابا كيخرجوه على برا في الليل. زيد. كيخرجوه على برا ويتموا جايبينو الطلبة. جايبينو الطلبة يقراو عليه، وهو فرشي اللي هنا يا سيدي، هذه هي الطبلة. هذه هي الطبلة يا سيدي، فرشي اللي هنا ويتموا جايبينو الطلبة من اللي يقراو عليه. ساعة اللي الحق الرافين كيهرب. عاف الخيمة نيت. عاف المراح. زيد يهرب. يهرب ويبغي يجي لهاد البلاصة، الى ما ذوك الجمهور من هكا داير العصي والجمهور من هكا داير العصي. الا جا عندهم كل شيء هيجبوا عليه باغي يضربوه، وفاميلتو كيضربوا عليه كيما هكايا. لا يعود يتضرب. لا يعود يتضرب ولا بد يجوا هما دايرينها. ولا بدا يجيو فيه بعد. لا بد يجوا. ولا بدا يحلقوا معاه. لا بد يحلقوا معاه. حتى فايتين محلقين. لا تنام مدي الباروك. الله يرحمه. تنام مدي الباروك. ولا بدا يحلقوا معاه. لا بدي يحلقوا معاه. واخا، وهذاك ال plan ديال البلغه انتوما كديروه؟ هذاك ال plan ديال البلغه مخرجينو العيالات. كيفاش؟ خرجينو العيالات يا سيدي، كيقريوها يا سيدي بحتى مجيه، كيقول له سبقي لي الضربة باش تبقاي غالبه. هنا فين دخل المسمار مع ال plan. صح نيت. واخا، والتا انت اللي ضربتيها ولا هي اللي ضرباتك؟ لا انا امي يا سيدي الله يخليك ليا ما حسيت بك دخلت مغنبره مغنبرينها. صافي. مغنبرينها. ما فراسكش تا كاع تا وقيلا لابس بوط، ما عندك ما دير بالبلغات، وقيلا درتي العرس في الشتاء. لا، في شهر 8. علاش الناس ديال البادية كيديروا العرس في السميم وما كيديروش في الشتاء؟ في الشتاء يا سيدي كيكونوا مشغولين مع الفلاحة. بصح نيت. كم كيكونوا مشغولين مع الفلاحة، ويكون الوقت باردة ويكون القضية مزهقه، يكون ريان ما يدورش، لا طليتي على البرميل كتعلق حشاك منها. الله يرحم الوالدين. لا طليتي على البرمة. يقطعوا لك حشاك من يقول لك كلتي. حقك طار. نعم. نوض سير تبعو زيد. وفي السميم كيروجوا طارينا كر حامله عامل يصيفوا يقولوا لا كرت في القياطن. كرت في مراكش. في البهجة يقول لي البهجة، ما يقولش لي مراكش، يقول لي البهجة ولا كرت على كرت في البهجة. واخا. الحاج محمد. نعم. عرسك انت كي داز؟ وزوين. بصح نيت. اي. العروسة منين جبتيها؟ جبتهم من زحيليقه. مشيتي تلزعين. الله يرحم الوالدين. جبتهم من الحدايه. كيفاش من الحدايه؟ من الحدايه. زدتي على هذاك اللام باش تبان بعيد. راك علقوها البيت. واخا. والعرام شحال عطيتي فيه؟ عطيت فيه يا سيدي 30 100. 30 100. اي. خلعتيني ب 30. اي 30 100. وفي الاخر سربيتي هذيك 100. كان 30 100. واخا. وهاد 30 100 من ظهرك ولا من ظهر الوالد مسكين؟ لا من دار الوالد. من دار الوالد. بصح نيت. اي من دار الوالد 30 100 اللي عطيت فيها وتمني قمح. تمني ديال القمح. وتمني ديال القمح. واخا زيد وشنو؟ والكتبه ما كاينش. ما تكاتبنا يا سيدي الله يخليك لقيت دخلوا الدراري للمدرسة. كان نهار اللي شدوا الشهادة وحبسوني بزز. بزز. والله الا حبسوني بزز. واخا. ونهار قالوا لكم ولا بدا ديروا الكرني هادشي ديال الحياة المدنية. داونا يا سيدي ملي دخلوا الدراري يا سيدي ملي شدوا الشهادة يا سيدي حكمونا بزز يا سيدي باش دير ال carnet، دير المراة ال carnet وتكاتب التوياها باش يدخلوا الدراري للعلوان ديال المدرسة. زيد مشيتوا للجمعة. مشينا للجمعة. كل نهار تمشيو. كنا يا سيدي كل نهار نمشيو يا سيدي. جابوا لنا البوليس فابور للجمعة. والبوليس يا سيدي كاع يا سيدي بني هلال يا سيدي ولات كاملة كتمشي. ولات كاملة تمشي. اللي عدو يا سيدي المعرفة يدخلوه. مشينا يا سيدي لعند الرئيس قلنا له يا سيدي اللي عندو المعرفة يدخل واللي ما عندك بحالك انت مسكين الحاج محمد ما عندكش تمشي وتجي. كتعقب انت والمراة. تمشي وتجي. كل سوق غادي. كل سوق غادي بها يا سيدي الله يخليك ليا بحال فترة. بحال تابعه تديها وتجيبها. واخا. وبعد عييتو دخلتو تكراريو. ملي دخلنا يا سيدي لعند الرئيس يا سيدي جبرنا مجمع مع الرؤساء ومع شي ناس الشخصيات قلنا له ودي راه اللي عدو الوسيطة راه يدوقزوه. نقز هذاك العوني قال لي ايه خرج نهار الرجل من الجامع. ناري. اش هادشي يا الحاج؟ قال لي كان اللي دار 4 ريال ولا دا بيضاء يكتب لي المحيا. يمحي لي. اي واللي ما جاب شيء يا سيدي لا ربعيه يقول لي صافي عدو السيدراكيه حتى الغدا. الهاسه راه كاينه من بكري. وشنو؟ ياك. ايه. الهاسه كاينه من بكري. وي راه من بكري يا سيدي والهاسه ليا. واش قريتي شوية الحاج محمد؟ لا صاحبي ما قريتش. علاش؟ واش غادي نقول لك؟ زيد. هذيك الساعة يلا تخرجت المدرسة. يلا جابوا المدرسة يا سيدي جابوها هنايا. انا سارحنا واحد الدري خويا راه مات الله يرحمه كان فقيه. زيد. حق لنا الوالد سارحين هو داه المدرسة. هو كان سارح البهيم وانا سارح النعاج. داه المدرسة خلاهم ليا بجوج. كان عندي مرض ولا عندي جوج. زيد. كانوا عندي جوج. هي هذيك بقيت يا سيدي انا معاه يا سيدي سارح شوية. ملي كبرت زدت نحرت. كان هو يبقي كان ديعه في الجوامع، واحد اخر كان في الدار البيضاء. نت انا يا سيدي انا كبرت درت 18 عام هربت مشيت للدار البيضاء. ربيتي جناوح ضرتي. مشيت للدار البيضاء. زين. ملي مشيت للدار البيضاء يا سيدي داروا بيا يا سيدي ردوني جوجوني. عقبوك لهنا. اي جوجوني. عقبتي تاني للسرحه. اي جوجوني. ملي جوجوني قال لي هذاك طفل خويا كاع كبر منا. ملي ولدت انا الاولاد هو باقي يزوفري. قال لي درنا كتجربة ساعة استقتي. واخا الحاج محمد الدري وقتاش كان عندكم يطهر؟ والدري كان يا سيدي يطهر كاين اللي على 6 سنين 7 سنين 8 سنين. هذا اللي تا ولا سارح هرب ولا شنو؟ وراه ولا باغي يهرب، راه فينا، وراه هذا راه ولا سارح، راه كبير. وباش لقطوه؟ ولا قطعوه بالخيل. الله يرحم الوالدين، داروا موسم باش شدوه. قال لي يا سيدي، قالوا لنا اللي عندو شي دري يا سيدي يجيبوا، يا سيدي اللي جاب شي دري نختنو يدي ترفازه. قال لي الوليد، قال لي نعاودوك في الطهارة، قلت لي لا. ما بعدا قال لي ضحى براسه هو. على قبل التلفازه. على قبل التلفازه، قال لي ضحى براسه هو. الحاج محمد. نعم. كيقولوا الاولين الناقة جايبه الشعير وقلت اش جاي يدير. علاش كيقولوها؟ علاش كيقولوها؟ دابا الناقة يا سيدي جا غادي دير رحيل، عطاوها العلف. من اللي عطاوها العلف قالوا راه الولده تا هو، قالوا الناقة جاي دير العروسة وولدها جاي يدير. بصح نيت. ولدها جاي يدير، يلاه جاي يدير. هذاك الشيء علاش تصوبت. هادشي دابا علاش فرتكو القضية. الناقة جايبه الشعير وولدها جاي يدير. ولدها جاي يدير، جاي تابع يدير. الناقة جايبه عروسه والبكره جاي يدير. نعم. الحاج محمد. نعم. دابا البركة بكري الا ما كانتش فيها السينيه ما كايناش البركة. ما كايناش. ولا ولا بدا. الصينية هي كلشي. هي وقيله رفع من الماكلة. هي الاولى. الا ما هاد كانتش الصينية هي الاولى. بصح نيت. كانوا يقولوا هما لين بكري الصينية ما كيتجمعوش عليها المشاش. الصينية ما يتجمعوش عليها المشاش حيت ما فيهاش الماكلة. هما اللي تحط الميده كيجي المش يجري تخشى لتحت. ولا بدا يلبد. ضروري يجي لتحت. واخا والبراد. نعم. الصينية يشدها من والو ولا لا؟ لا، كيشدها الطبيلي. الصينية كيشدها الطبيلي. هذا كان واحد السيد باردي وطبيلي. باردي؟ كان يركب وطبيلي. على العود. يتبورد، هما اللي نزل كيعطيو الصينية في الفراق وفي المهم معروف. زيد. ايوا. دارت الايام. دارت الايام، كبر، الصحة قلالت. صافي ما بقاوش يدوه للماس، نفوه. تفقع. تفقع. لا، هما اللي تفقعوا عليه حيت ما بقاش عنده الصحة. زيد. يروحوا بحال الشطابة. سالاو منه. سالاو منه. زيد. ولا سيدي كيخليهم تيمشيو للموسم، كيعمر البريريت ديال اتاي وكيهز المكحله يعمرها وكيخرج تحت الشجرة ويبرك، كيشرب اتاي. الا جا اتاي في الكانه ديالو كيضرب المكحله، يخرج. يخرج البارود. يخرج البارود. ما طلعش ليه اتاي، ما طلعتش ليه الكانه، كيدخل كل شيء ويدخل في حاله. صافي ويتهنى. فين ما كان شي موسم، فين واحد النوبة جا واحد الموسم ثاني عمر المكحله وعمر البريريد ديالها تيخرج تحت الشجرة، صوب البريريد، شرب الكاس ديال اتاي الاول، جاه مع الكانه قد قد، شد المكحله ضرب براق. عمر جارو حامله، خسر ليها بنادم. المهم تي غرق بسيط. سمعت البارود خسر ليها بنادم. زيد. جا راجلها قالت لي راها كاين، ها كاين، ها كاين، مشى داه القيد. مشى علم مشى بيه. دعاه. مشى دعاه لعند القيد. زيد. ايوا ملي دعاه لعند القيد استدعاه القيد، حضروه. قال لي ها درتي، ها درتي. قال لي يا سيدي، قال لي انا كنت باردي وطبيلي. هاد الناس الصحة قلالت، ما بقاوش يدوني معاهم كرفوني. ما بقاوش وبقات فيا هاد العادة. ما بقاوش يدوني للمواسم. دابا كنعمرها حتى كنخرج تحت الشجرة وكنحط المكحلة حدايا، ملي نعمرها حتى ويعجبني كنتبورد. كنتبورد. زيد. والقيد مصي هذاك ديالو، الخدام ديالو. قال لي سير جيب واحد البراد ديال اتاي. مشى جاب البراد ديال اتاي. قال لي الحاج، قال لي نعم. قال لي هاك راجع وذوق وقول. ايوا باش الحاج. توريني واش انت ساقي. باغي يعرفوا واش طبيلي ولا ماهوش طبيلي. زيد. ايوا راجع البراد، يلاه يلاه يلاه، ملي داق اتاي. قال لي القيد دوي. قال لي يا سعادة القيد راه اتاي الهيشر، راه هيشر. اتاي ديال الهيشر. هيشر. كيبقى هيشر. صافي. صافي. حيدو. حيدوا لي هذاك قال لي البريريد، جابوا براد جابوا اخر. البراد الثاني. زيد. ايوا قال لي يلا ها انت راجع وذوق وقول. ايوا راجع ثاني الحاج، يلاه يلاه يلاه، ملي ذاق قال لي القيد قول. قال لي وسعادة القايد اش غادي نقول لك؟ واتاي البعر راه بعر. صافي. صافي. صافي، ديال مازير راه بقى مازير. صافي، قال لي اتاي البعر راه بعر. زيد. قال الخدام حيد هذا، اجيب البراد الاخر. قال لي يلا راجع وذوق وقول. قول لنا قول اش كاين. اش كاين. ايوا راجع، يلاه يلاه يلاه، داق اتاي. قال لي سعادة القايد هذا هو اتاي اللي كيتضرب عليه البارود. هذا هو اتاي اللي كيتبوردوا عليه الناس. قال لي بلاتي غادي نسولك واحد جوج سؤالات. قال لي قول. قال لي غتقول لي اتاي شحال فيه من حق وشحال فيه من با. قال لي يا سعادة القايد الحا فيه 3 والبا فيه 3. الحاء ما هي؟ الحاء قال لي الحاء الاولى حامي. حامي. والحاء الثانية حمر. حمر. والحاء الثالثة حار. هذا هو اتاي جيد. واخا. والبا؟ البا فيه 3. اما هي؟ قال لي البا الاولى بيض. بيض بحال وجهك. والناس سامعين. والبا الثانية قال لي بارد. والثالثة؟ قال لي سعادة القايد راه باسل. باسل حاسل. باسل حاسل. قال لي راه باسل. زيد. قال لي تنوض سير في حالك وتنوض دي مرتك داويها. سير اخويا قابل. على سلامتك راه باردي. قابل حاجتك يا قال لي باردي طويلي تدي مرتك داويها ونوض في حالته. السي عبد الحق. نعم. كيفاش القضية ديال السبع مع المش؟ هذاك سيدي السبع تلاقى مع المش. قال لي كيفاش؟ قال لي هذا الحيوان كل شيء كبير وعالي والتايا صغيور، مالك؟ قال لي يا السعادة السبع، قال لي راه الشوفه من شوفت بنادم تردك صغر من هذه. بصح نيت. قال لي الشوفه من شوفت بنادم راه كتردك صغر من هذا الشيء. قال لي وهذا بنادم عندكم قداش يكون؟ يكون قد الحمار. قال لي الحمار راه كيبردعوه ويركبوا عليه. قال لي هو قداش يكون؟ قد العود. قال لي العود كيديروا ليه الجا في فمو ويسنحوه ويتباردوا عليه. قال لي كيكون قد الجمل. قال لي الجمل كيداركوه من ركابيه ويهزوا عليه ويحرثوا عليه. قال لي تديني نشوف هذا بنادم عندكم. قال لي يلا. داه لعند واحد النجار في الغابة. قال لي انت بنادم هو هذا؟ هو هذا النجار. هو هذا. زيد. قال لي وكي ظهر لك هذا درك نديرو في دغمه. نقص فيها النجار. قال لي ودي كاين حقا تحقيقا، لا درتيني في دغمه غادي تسرطني وما غنقضيش لك، اللهم خليني تنصاوب لك واحد البلغه. اييه. اللي غادي تبقى تفكرني بها، تصلي بها نهار العيد، تمشي بها عند الناس، وتشوف بها الحباب، تصلي بها الوقات. اييه. زيد. قال لي هذا عندك راي زوين. زوينة. يلا خدم خدم. الله يرحم الوالدين لما صايبه صفرة. زيد. اجبد سيدي البريمه وجبد المنشار وجبد برم في شي مادريات وحط البولون حداه وقال يا سعادة السبع حط رجلك نقيس عليك. حط هذاك، حط رجله هذاك برم، ركب البولون وكرز. قال لي دي حط الاخرى، الاخرى هي برم لا باش تجي الفرده بحال ختها. زيد. برم تا هي ركب البولون وكرز. ها صافي. كان يتقعد لي يجبد المنشار وبدا يهيت عليه. بدا يحسك من الغابة ويعطيه هاك هاك هاك. قال لا العار اخوي. قال لي لما استجبني على قد جمل. استجبني على قد جمل. قال لي بعد كتنقولها لي المش. قال لي وعد كتنقولها لك. ما كنتش. اصبر واصبر، اصبر للدق. هاك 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 شوية حتى قال لي العار اخوي استجبني على قد العود. قال لي المش بعد كتنقولها لك، كنقول لك راه كيسنحوه ويلجموه ويركبوا عليه. بدا يحلق معاه تاني. بدا يحلق معاه مزيان. زين. شوية حتى قال لي العار اخويا استجبني عقد الحمار. قال لي راه قلت لك الحمار. قال لي راه قلت لك الحمار راه كيبردعوه ويركبوا عليه. صار يطحن فيه هاك هاك هاك. شوية حتى قال العار اخويا استجبني عقد المش. خليني امشي كيش اخويا. امشي كيش. بنادم خايب. بنادم واعر. الا اتصل بك. ويلا اتصل بك، الله يحفظنا ويحفظك منه. الا قابلك. لا قابلك عاطله بيقابلك بالخير. الله يرحمنا يا خويا. كيفاش قلتي لي؟ اش قال الجنان؟ هذاك الفلاح قال للجنان: يا جنان، يا جنان، راني بغيت نغيب. بغيت نغيب. قال لي: الا بغيتي تغيب غادي ندير لك 3 ايام 4 ايام غادي تفاقدني. صافي. ما تعطلش عليا. ولا بدا طالع بيا. ولا جاتو الشهيبه ولا جاتو اسيدي ضربو الرماد، ولا كي غادي يدير؟ خاصو يداويه. خاصو 3 ايام ما يفوتها. 3 ايام 4 ايام يكون عدو يقابلو. واخا، والبحيره اش قالت؟ قال لها: البحيره، ها البحيره، راني بغيت نغيب. بغيت نغيب. قالت لي: شتي تا بغيتي تغيب، ها طريقي ها طريقك، ما تفرقش عليا كل نهار. ولا بدا تقابلني. لا، كل نهار تفاقدني ما كل نهار تغيبش. تكون طالع بيا. اه نعم. والكرم؟ دار سيدي عبد الكرم، قال لي: ها الكرم، راني بغيت نغيب. قال لي: سير ندير لك 20 يوم 15 يوم هوجي. ولا بدا تقابلني. لا بدا تجي 20 يوم 15 تجي. والدرك اش قال؟ قال لي: ها الدرك، راني بغيت نغيب. قال لي: اسير كاع لا تجي كاع. ما عندي ما ندير بك، على بغيتي توحل انا موجود. قال لي: اسير كاع لا تجي كاع. لا بغيتي العالم بعيسري يسيق لك الخبار، تعال قابلني. انا قابلني. ريحة الدواء. سي بشعيب. نعم سيدي. كيفاش نهار كنتي جاي من العرس في الليل؟ في الليل. وانت هاي. وانت شجيع. كأي لا، عرفتي باش عرفت راسي شجيع؟ قالوا لي: لا خفتي دوز على الروضه. الا خفتي دوز على الروضه، راه مأمنه. مأمنة. زين. كنت سيدي في واحد العرس. والليل ديال الليالي ولا الليل ديال السمايل؟ الليل وصافي الليل. كاين شي قمره ولا والو؟ لا، ما كايناش القمره. الظلمة مقطوعه. اي، انا عقلت انا الروضة غادي ندوز على سيدي عيسى. مأمن. زين. وكنت بعيد ثلاثة دواور اللي جيت فيهم. زين. خرجت من ولادي عيش. انت جاي وحدك؟ وانا هذاك ما بغاش يجي معايا، راه قاعد مغنيه هذاك خينا راه اي خوابي. مقصر. خوابي جا، انا باغي ندي عزله للسوق. قلت فايق بكري. ايه. زين. بعد جيت سيدي، خرجت من ولاد عيش ودزت في الدوازي وجيت في ولاد سحميده. زين. والروضه بقات بعيدة منا، الخيمة كي نص كيلومتر ولا قربتي تلحق. قربت الحق. زين. دزت على الروضه. غادي يلاه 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 غنخرج من الروضه. يلا غتفوت الروضه. اي، تيقول لك رشقعتها بالهدود. ميمتي. وقول لي هرب جي الخيمه. اش درتي؟ رجعت لولاد سحميله. رجعتي للعرس تقصر. ودزت على ولاد سحميله. ويني راه قدامك يضربوا في راسك أصاحبي. والله العظيم اصاحبي لا، ترى غادي ب 120، باقي عندي 18 عام هذيك الساعه. وقول لي هود خيمتكم، قالت لك نص كيلومتر ولا كيلومتر. وراه ما درتيش كاع وراك. الا والو، والله تا بالهدهود قال. دابا كون راه بالهدهود باقي تعاير فيه الضرب. اييه. خايبة صاحبي تتعاود. لا. سي بشعيب. نعم سي. قلتي لي قبيلة العيالات عندهم جوج جيوب. عندهم جوج جيوب، واحد صحيح. واحد صحيح. وواحد متقوب. عندهم جوج جيوب، واحد صحيح وواحد متقوب. اييه. كيفاش؟ لا قلتي للمراة كلمة خايبة كديرها في الجيب صحيح. الا قلتيها خايبة ديرها في الصحيح. قلتيها زينة كديرها في المتقوب. متقوب طيحك ساعة. ايه، ولا بعد تخاصم معاها. كتمشي للجيب الصحيح. الصحيح. تقول لك على المنيل. كتقول لك داك النهار قلتي لي، داك النهار قلتي لي، ما تقولش لك ديك النهار انت قلتي لي شي حاجة زوينة، ديك طاحت ليها. كيفاش قلتي لي يا سي بشعيب؟ يا الراقد حسب عمرك. وشد الطريق. وشد الطريق. ورد البال. ورد البال. شحال من واحد بغى ينقز. شحال من واحد بغى ينقز. شرق السروال. قاعد فدور. واصبح ما هو من النساء. ما هو من الرجال. يا الراقد حسب عمرك وشد الطريق ورد البال، شحال من واحد بغى ينقز وشرق السروال، اصبح ما هو من النساء ما هو من الرجال. ما هو من الرجال. اصاحبي تبهدل. سي بشعيب. نعم سيدي. دابا الدعوة واش كتخرج ولا لا؟ اييه. دعاوي بلا خايبة ها ولا بدا تلقطها. ضروري. بصح نيت ولا بدا بنادم خاصو من زرع الخير كيورث العز والحزاره. اللي يزرع الخير يورث العز والحزاره. اللي يزرع الخير يورث العز والحزاره، واللي يزرع الشر واللي يزرع الشر يورث الذل والخسارة. الذل والخسارة صاحبي. هذاك الشيء علاش كيقولوا دعاوي البلاد الا ما قرت في الخلفة شد في الجدر، ولا بدا تقر في الجدر. جاية جاية صاحبي، صحابه فاتتو. لا والو. دعاوي البلا الا ما قرت في الخلفة اتقر في الجدر. كيفاش قلتي لي ابكي على امك وابوك وهما حيين، وهما حيين، لا تبكي عليهم بعد ماتوا، لا تبكي عليهم بعد ماتوا، هما بعد ماتوا، هما بعد ماتوا ما بقى عندك على من تبكي، ما بقى عندك على من تبكي، سوى ربي والوقات اللي فاتوا، سوى ربي والوقات اللي فاتوا. فرحاتك يا من خلص وقاته، وفرحاتك يا من خلص وقاته، وتعشى بالدواز، وتعشى بالدواز، وقعد الفجر هو اللي بالدنيا فاز، وقعد الفجر هو اللي بالدنيا فاز. هما اللي كيبقى تيحماض كاين حتى حاجة صعيب. وكيفاش القضية ديال الحمار؟ قال لك سيدي واحد الراجل كان عنده واحد الحمار مليح، كيسير غادي مع الطريق كيضوب الناس كيقول لهم السلام عليكم وكيزيد. كان عنده حمار ناضي ما نعاه. اش يقول؟ كيلحق الناس كيضوب لهم كيقول لهم السلام عليكم زيد وكيزيد. زيد دارت الايام بقاو يدوروا فيه طمعوا فيه فلوس ويبيعوا. باعوا شرا من واحد اخر، هذاك الاخر ثقيل ما كيمشيش. زيد هو يسوق لواحد قال لي تمن الحمار اللي كان عندك؟ قال لي بعته. قال لي واش خدتي؟ قال لي بعت السلام عليكم وشريت عليكم السلام. وليت عاد ولا ولا هو يقولوا لي السلام عليكم ويرد عليهم ولا يضوبلوها. قال لي باش بعت السلام عليكم وشريت عليكم السلام. السي بشعيب. نعم سيدي. كيقولوا الاولين الا غلط الفقيه طلبه وراه، وإلا مات العلام شوف من الركاب اللي حداه، لا يغركم ولدو راه غراب اللي كيخرج كحل بحال باه. صافي. الا غلط الفقيه الطلبة وراه، وإلا مات العلام شوفوا اللي كيركبوا حداه، لا يغركم ولدو راه الغراب اللي كيخرج كحل بحال بواه. صافي. الحاجة ما داك الشيء ما كيتوردش. كيفاش قلتي لي الا كان ميمونك نفع المطموره يبقى فيها الزرع، وإلا كان ميمونك صقع تبيع الزرع وتشريه تا ولي تفرقع. صافي. والو واخا تقراتها وتقراتها تعيا ماشي زعما حقا جات بالتزطوير. تجي على العواد، الا بغات تجي على العواد، ولا بغات تمشي ما يحبسها لا بحر ولا واد. الا بغات تجي على العواد، وإلا بغات تمشي ما يحبسها لا بحر ولا واد. كيفاش القضية ديال القردة حسن؟ قال لك واحد البير في واحد القبيلة، هذوك الناس كيجيو يدليو القنبه دلو، كيبغيو يسقيو، كيدليو الدلو كيطلع لهم القنبه، او كيجي يدليو الدلو كيطلع القنبه. هذا الشيء شنو؟ قالوا شكون اللي غيهود لنا البير يقلبوه؟ حتى واحد ما بغى يهود. واحد الدري عنده واحد الخو، وذاك الخو هو باغي يجربو واش عزيز عليه ولا لا. قال لي ما نهود. قال لي تهود؟ قال لي حزموا بالقنانه بهود يلاه والسلامات. قال لي كان عندي واحد الشرط. قال لي شنو؟ قال لي خويا يجي هو اللي قدامي في القنبه، هو اللي يشد. قال لي ما انا انتقى في خويا. القبيلة كاملة شدت من ورا خوه. الراجل هود لقى قرض، داروا في حزتو غادي طالع هو وياه القنبه يلاه يلاه. ملي طالعوا الباب الفم ديال البير بان القرد، بان القرد، كلشي سيبو وبقى شاد خوه وشد خوك. بصح صحيح هذاك خويا كاين شي قرد بغيت تهرب هذوك. وكيفاش هذاك اللي كان شرا البير، قضية ديال البير والماء؟ هذا واحد راجل باع واحد البير. زيد ملي باعو استغناه. قال له كيفاش انا بعت البير وبزاف عليه. ملي مشى عندو قال له ودي راه بعت لك البير ما بعتش لك الماء. بصح نيت صعيبي. او انا بعت على البير بوحدو الملة. الملة هو بان بحال تصيد، بحال عملوه. وقال لي شا شريف، قال لي خلي بيري وزمك يلاه بدا تسقير. الحاج محمد، كيفاش القضية ديال هذاك الفقيه اللي مشى للمدينة وطج وعقب العروبية؟ مشى للمدينة يا سيدي، من اللي مشى للمدينة يا سيدي ولاو المدارس. ما تلاوش يقري واحد الدراري في المدينة ولا في المدرسة. ملي في المدرسة ما تلاوش ما يعمل، خرج للباديه، صار غادي يخوي دوار، يعمر دوار ويجيب شي ناس مجمعين. قال لهم ضيف الله، قالوا لي مرحبا بك مرحبا بك. قالوا لي فين غادي وفين جاي؟ قال لي مودي نبري على جامع باغي نشارط فيه. قالوا له تعالى كاين جامع خاوي. جابوه للجامع، برك في الجامع، ولا يجي وعدو يصليو وعدو المغرب، بقيت يصليو العشاء. قالوا له بقيت اشك ما عمرك قلتي لنا، ما عمرك حطيتي لنا، جبتي لنا ما قال الله ما قال الله، ما عمرك فقهتينا، ما عمرك قلت اش قال سيد النبي، اش قال الله، اش قال. قال لي مودي ما تفهموش، راه انتوما ما عندكمش الفكر موسع، ما تفهموش، ما غتبقى لو تزفته. نقز النص فيهم. قالوا لي يا سيدي حنا نفهموا. لا حنا كنفهموا يا سيدي. وقال لهم انتوما، قال لي سيدي حنا ما نفهموش. قال لهم دخلنا عليكم والله انتوما اللي تفهموا، فهموا معاكم هذوك اللي ما يفهموش، وانا خليوني في التقار، خليوني رانا مزفت صح. وكيفاش هذاك اللي مشى شارط في شي قبيلة؟ مشى شارط في قبيلة، ملي مشى شارط في قبيلة يا سيدي جابوا لي الفطور. زيد. ملي جابوا لي الفطور جابوا لي القليه والعسل. القليه والعسل ما عرفها باش مقوف، ما عرف منين كيدير لهم تا غادي يبدا بهم، ولا يقول في خاطره اش جاب القليه للعسل. اي ما جربش يبدا بهم، ويقول لواحد المحضره وليدي تعالى تعالى افطر معايا، تعالى تعالى وليدي قرب الله يرضي عليك، البلاصة اللي تحط فيها يد تحط فيها 10. تعالى وليدي افطر معايا. زيد. الدري يا سيدي ملي جا هز القليه غطاسها في العسل دارها في فمو. قال لي وليدي عقب عقب تحفظ، يلا وليدي عقب سير تمحي، يلا صافي عرف الطريق، وراه الطريق يا صاحبي. وكيفاش القضية ديال الدبان؟ الدبانه الدكاليه والعبديه تلاقاو. زيد. وملي تلاقاو قالت لي الدكاليه، قالت لي اخوتي انت مالك ناقصه؟ قالت العبديه مالك ناقصه؟ انت مالك ناقصه بحال يصيروا منك. قالت لي اخوتي لا تسالي لا تسقلي. قالت لي العبيدي نهار كم ينش عليه والله ما يخليني نحط فوق منه. العبيدي يضل ينش والله ما يخليني، قالت لي نحط فوق منه. فوق منه. قالت لي تعالي تعالي عاودي دوري معايا شي دوره. قالت لها في دكالة شوفي، قالت لها الدكالة عندنا رقدي في جلاختو والله معاك لا دواء. رقدي في جلاختو. قال لك زريع الشاويه وزريع الدكاليه. زيد. تلاقاو. ملي تلاقاو زريعه داك ديال الدكاله قالت ديال الشاويه تي مالك مالك مخوشه؟ قالت لها خويتي القضية عندي راه مقليطه، راه مقليطه ما بقى لا زرع لا والو. قالت لي عاودي عاودي دوري معايا. قالت لها في دكاله وتشوفي دلال الحاج دايرة وتشوفي السويهله اش دايرة وتشوفي الباكوره اش داير، عاودي توقجي مع راسك. ايوا ملي جابتها يا سيدي، جابتها زريع الدكاليه، جابت ديك الشاويه، جابت الدكاله فات لي المقالع. ناري ناري ناري. فات لي المقالع. هاي واصله الحاويه ديالتنا حنا تعرف تخوج مدربه. زيد. مدربه، الشاويه ما مدرباش يجيوها بها. وهي تقول لها، قالت بداو يقرنعوا فيها. ماتت الاولى ماتت الثانية. وقالت لها خويتي ثاني مالي؟ قالت لي على بلاد طاطي طاطي شي نهار تجيني بعدا القطاطي. يلا ماني على هاد بلاد طاطي طاطي شي نهار تجيني في بعدا القطاطي. يلا رجع بحال جاتي لبلادي. صافي. وسلات شوكه بلاد. وسلات شوكه وزادت بحال جاتها. وكيفاش القضية ديال العبد اللي دا العجل للسوق؟ دا العجل للسوق. وملي دا يا سيدي العبدي عزيز عليه النخوه. عزيز عليه النخوه والكبرانيه. وقال الحاجة اللي فيها الهدون النفخة. الهدون وجلالب وداز فوق الحيط وبرك ودري شاد العجل. يا مشى ديالنا يا سيدي الدكالي قوالبي. قال لي تشعل، قال دري تشعل تاكل عجل. قال لي دوي مع الوالد، دوي مع الوالد راه فوق الحيط. يا مشى عند الوالد وقال لي واس القيد. القيد. واس القيد. سعادة القيد. تشعل تاكل هذا العجل. قال لي عجبك؟ قال لي. قال لي لا خرجي. خرجوا بغا يخلصوا. قال لي سير بحالك ولا ديت منك ريال. ويلي القيد يتخلص. ولا ديت من ريال. يا العبدي يا سيدي مرتو نهار كان يتشطب ونهار كان يتغسل بالمواعن. راجل راه جايب ليها يا سيدي الفواد واقع. جايب لها اللحم وجايب لها. هم اللي جات يا سيدي تجاب لها الشواري متني. متني خاوي سطل. قالت لي تاش هادشي؟ قال لها سيري بحال. قال لها انا ضريت قيد في السوق اليوم. قال لها انا ضليت قيد في السوق اليوم. ضليت قيد في السوق اليوم. قال لها قيد في السوق اليوم وشي ما جابوا لها. ريحة الدوار. السي بشعيب خويا قويله مني كنا نفطروا. جبدنا الساقي، الراجل اللي كيصوب اتاي. والتصويبات ماشي ساهل. ماشي من ولا يصوب اتاي، ها؟ لا. كيفاش؟ عنده شروط ديالو. اما هي؟ شروط، اول مرة خاصك تكون تعرف تصوباتي. زيد. تكون منظم. زيد. خاصك اسيدي تكون تعرف تفرق اللحم. زيد. خاصك تكون تعرف دير فاتحه. زيد. حيت ملي غادي يشربوا الناس يشربوا اتاي. الناس اتاي غيجيبوا الغدا. خاصك تفرق اللحم، كل واحد تعطيه نصيبه. غيقولوا لك فرق، غتقول لهم تلا لا تتصاوبتي وما تفرقش، ما يمكن. وهذاك التفرق ديال اللحم تا هو على حساب الوجوه. لا. راه كيقولوها فرق اللحم ناظر الوجوه، كيقولوها. كاينه. وهذا كبير نعطيو حق الدري صغير هو ما لايقاش. زيد، خاصو يعرف يفرق اللحم. هذاك نفاق، هذاك نفاق. زيد. هذاك نفاق، هذاك كل حق حقه. واخا زيد، قلت لي يكون يفرق اللحم، حاجة اخرى شني؟ يبغيو ينوضوا يقولوا الله يخليك، يقول له دير فاتحة. دير اسيدي الكفافيه. زيد. تقول لي لا. اه؟ خصك تكون حافظ صوارك. ولا مشيتي وما عندكش الحوايج تقمط، ملي جا عندك كاسك شديه. عقب اللور ما قاريش لصق اللور. لصق اللور. واخا زيد. عندك ما عندكش العود ديال الصناعة، عندك ديال الكارولات ديال الفندق. وكاين تاني الساقي خاصو يكون شبعان دي. كون يجاوب. عندو الكلام، عندو ما يقول، وكاين خاصك قال لك يكون تا كذاب. هذه زوينة. هذه كاينه موجودة. هذه كاين خاصو يكذب. وقتاش؟ انت خاصو يكذب. وقتاش؟ الا ما طلعش لياتي وبغى يرخي عليه شوية. خاصو يزيد واحد الكتيبة تيتصاوب يتقاد هذاك التاج. شي جغيمه. كنت راه لما كان لا فاكهة لا فاشي تشغل ما كاين. يرخف عليه. صافي راك الكادومي. كذاب. السي بشعيب. نعم. كيفاش هذاك اللي يجي يعزي عندكم هنا؟ واحد السيد بعيد شوية وجي يعزينا هاد واحد الناس. ايه. وهذاك مول الدار جاب السينوي وحط له واحد خيمة. وهذاك السيد نيت ساقي. عمليو عليه. كيسمسك. جاب وليه راه شدها وصافي. ما لايقش. زيد. الاخر عاق به، هذاك اللي جي يعزي عاق. بان لي الراجل ما غيصوبش ناتي، علاش غنبركو؟ ما ناجمش، ما مزططش. بغا كيفاش غيحول من عنده السينيه. غشيم مسكين. ويقول السيد مول الدار، قال له فلان، قال لي لا، قال لي راه جينا عندك نريحو معاك وتحدثت معانا وتصاوب لينا برد ديال اتاي، هاد الراجل راه غيعطلنا، راه غادي يبقى هنا شادنا تيحضروا فيه ولاد الحروري ولا ولاد الشهاب ولا ولاد الحلاوي ولا القضاضره ولا غيبقى شادنا هنا تجي القبيلة كاملة. وفك من وحلتي. هو واش كيهضر معاه بالغوص ولا شنو؟ كيهضر معاه بالغوص، باغي يحول السينيه من هاك البلاد من تم. هكاك ما لاقتش لي هذيك البلاد، بغى يديها لدوار اخر. واخا علاش زعما اش قال لي زعما مني قال لي ولاد الحروري؟ غيديروا حار. تيحار. ايوا هذا كيديروا لنا حار. سنة طب حسن كيدير. تبنى. واخا وعلاش قال لي راه غيحضروا تا ولاد الشاب؟ غيديروا على الشاب، ما تيم والو، الموز غريب. اصفر. مخلوع. عبرتي على بوا ودي حسن. واخا وكيفاش ولاد الحلاوي؟ غيديروا حلو. حلو بزاف ينحر. وكيفاش يحضروا تا القضاضره؟ راه غيقدروا. يكون هو مقدور ما لايقش. تا الناس راه كانوا يهضروا بالغوص. وقع. دوزوها لي محداني. ونعطني. ما ساق عليها الخبر وهزوا لي الطبلة من قدام وزادوا. لا كمل. كمل كمل احترموا. ريحة الدواء. وكيفاش القضية ديال السمن السي بشعيب؟ واحد المرة بدات كتملح في السمن، وجا عندها راجلها قالت لي دوق دوق، وضاق قال لها مليحة تبارك الله، وقالت لي حبه اليديات. حب هاد اليديات اللي صاوبوه. اللي صاوبوا السمينه. زيد. قال لي حبيت هاد اللحية اللي معمر داخل الضيف. تبقى هاد السمن صايب. اما كون عجيب جيب جيب جيب. كربشات حتى حاجة. كيفاش بشعيب هذاك اللي قالت لي مرته ما تجيبش لي الضياف؟ اي قال لك اسيدي واحد الراجل حلف عليه مرته قالت لي عمر الضياف ما تدخلهم ليا، ما باغاش الضياف، انا ما عندي ما ندير بالضياف. تم دايز عليه واحد السيد قال لي السلام عليك، قال لي السلام، قال لي تعال تشرب اتاي، قال لي لا، قال لي هاو، قال لي هاي على سيدي هاو. دخل. ناضت لي الصقعت، انا اش قايله لك انا الصقعت؟ قال لي تسيري بحالك، انا نصحاب سيدي هاو فقيرهم. لانك تعرف بالله سيدي هو جده. انا عاد زرفت هنينا. وكيفاش القضية ديال الوقاقف؟ القضية ديال الوقاقف، العبد مشى تم غادي للسوق، قالت لي المراة جيب لي معاك وقاقف. يا مشى للسوق تسوق، ملي جا قالت لي فين الوقاقف؟ قال لها نسيتهم. وقالت لي دركم نحكوا نشوفوا كنديروا لها. قال لها كنت نشوفوا، عيطي لي حقنا الشكوى. عيطت لي جا، قالت لي درك غندير لها. لقيت العين كاع وعلى رجليه السماق، ربطتها يا سيدي، بدات تدخل فيها ويجي جارو، ها فلان فلان فلان. خرج لي الدري قال لي تبو كنو؟ قال لي سير كلميه ليا. قال لي لا راه مدعي. قال لي سير يدير. قال لي سير ندخل فيه موج. راه مخدمه حماره. وكيفاش هذوك اللي كانوا يعرقوا فيها سايكو؟ كنا مسافرين اسيدي وكان الجوع، كان الجوع، وواحد الطالب كنقراو عنده يجي جاب لنا شي صويكي، كيجي ولدو باغي ياكل لينا. صايبط لينا ولدو باغي ياكل معانا. اش درنا ليه حنا؟ سدينا عاشق وكبينا ليه على حوايجو. وقلنا له راه تسير عند بوك. يلا سير يا وليدي، الله يرضي عليك، بارك عليك. بارك عليك. راه طرا لك ما طرا المول القليه. حنا كنا راه شموه بحال البهيم. كنا حنا الصويكيكه. راه شموه بحال هذاك اللي سير يدز. وهو مسكين مشى بحال هكاك بلا ما كلا على الطالب. وهني دار لي قلب واعر، زعما راه تا هو عرق سايكو. وراه ما شاف مسكين على العاش. والو ما ضاقوش، عاد فقنا عليه. الحاج محمد. نعم. كيفاش القضية ديال هذيك اللي كانت حلمت وسيره تعود الراجل؟ هذيك راجل فقيه. ايوا سيدي، الصباح سرني فطرو. الصباح سرني فطرو، قالت لي الفقيه، قال لها العام، قالت لي وديري هكذا البارح خير وسلاما، وشت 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 في منام الله. قال لها طعمو، فطري لا باغا تفطري ما تقولي الصح فايقه، ما بقى عاد راكده. الشريفة سماك الله. سي محمد صديق. سي محمد صديق بن عبد القادر بن الغزواني. وهذا الدوار اش يقولوا ليه؟ هذا دوار المزارعة. المزارعة. فخدت ولاد محمد بن سليمان. وهاد الخيمة اللي مقردين فيها ديال من؟ هذه الخيمة خلاها الوالد الله يرحمه. شكون؟ عبد القادر بن الغزواني. عبد القادر بن الغزواني. المعلم المدعي بالمعلم عبد القادر. كان بناي. الله يرحم الناس. وكان من اولياء الله. بصح نيت. ايه. كان يبني لك الدار، ومن نهار تقول لي بغينا نتحاسبوا معاك المعلم عبد القادر، راك باقي تسالنا. كيقول لي انا كلت من عندكم الدجاج، وكلت من عندكم اللحم، وكلت الرخيصة والغاليه، اللي بقات عندكم الله يسامح. بغيت تزيدوني شي حاجة زيدوها، ما بغيتوش الله يسامح. واخا هاد الدوار شكون جيرانكم؟ وجيراننا من اللور من جهة طريق بن حمد سيدي عبد الكريم زاب، ومن هكايا من اللور غروب ولاد حريز، ومن هكايا من قدام ولاد صباح ولاد زيدان، ومن قبل نذاكره ولاد نذاكره الحلاف. واخا المدينة اللي قريبه لكم هي القاره. القارة شحال بعيدة؟ شي 5 كيلومتر ونص. واخا وبرشيد شحال؟ برشيد من القارة 32. واخا وبن حمد؟ بن حمد من عندنا من هنا 20. 20. اي. شكون الاولين ديال هاد اولاد الصباح؟ الاولين، الناس الاولين اللي حليتي فيهم عيني. والناس اللي حليت فيهم عيني مشاو عبد الله. كلشي غادي. مشاو عبد الله. كلشي غادي يا صاحبي. شكون؟ الاولين ولاد محمد بن سليمان. هما الاولين. هما الاولين. والمزارعة ولاد صباح، هادو هما الاولين في المذاكرة. ولكن شكون الناس اللي حليتي فيهم عينك مشاو عند سيدي ربي اللي ولا بدا منهم؟ ايوا كان الحاج دريس بن اسماعيل، وكان محمد بن سليمان، وكان الشيخ بوعزه. زيد. كان هو اللي كان يهز الاعلام. الاعلام ديال اش؟ ديال الشر. كان الحاج احمد ولد محمد بن سليمان كان يهز الاعلام ويلقى النصارى ويضرب. كان ضراب بحال الحمر ولد منصور. الحمر بن منصور. اي كان ضده زعما في البارود وفي الشجاعة. بحالو. واخا شكون الكرامة اللي دازوا عندكم هنا؟ الكرامة دازوا بزاف. شكون اللي ما تنساش؟ دازوا ولاد الحاج بن الحاج، طعام موجود، كرام. ولاد الحاج بن الحاج كانوا ناس من ايها الناس. داز الشيخ بوعزه كان يتغداو عنده الناس وياكلوا ويشربوا، كان مضياف. واش كانوا يدوزوا عند المسافريه ولا شنو؟ كانوا يدوزوا الناس ويدوزوا المسافريه ويدوزوا دوك الناس اللي قاضبين الطريق عابر السبيل، كاع ياكلوا ويشربوا. وشكون اللي كان يخرج بزاف بزاف؟ كان نتوما معروفين بهادشي ديال الصابه، ومعروفين بالقمح، ومعروفين بالزروعات. شكون اللي كان يدوز عندكم؟ هو بيني وبينك هذاك الشيء ديال العشر كلشي كيخرجوه، ولكن كاين اللي كيخرجوا المنواله وكاين اللي يعطيه بالوجهيات. اي هذا السي عطير نعطيو ربع قناطر، وهذا جا الحصيده غنعطيو ربع قرض ولا نعطيو نص عبره يمشي في حاله. صافي. صافي. كيفاش قلتي لي الخبز، والخبز هو الافادة، ولا ما كان الخبز ما تكون لا دين ولا عباده. الا ما عرقتي ما كاين والو. تذكر انا جعتي يا سي محمد، لا جعتي غادي تنوض قد توقف تصلي 5 اوقات، والله لا قديتي تطيح فوق الارض. صح نيت. اي راه الكرشي هي اللي رافده بنادم. الكرش اي هي اللي رافده بنادم. لما عرق الراجل ما يدوي. كراك الكرش قال لك ملي تشبع الكرش تقول الراس غني ليا. بصح نيت. هاو باغي تغني نيت. الخبز والخبز هو الافادة، ولا ما كان الخبز ما تكون لا دين لا عباده. هذاك الشيء علاش كيقولوا العبود سبق المعبود، ولا بدا تعرق عاد تنطق. صافي. تعود تغني بحال البندير. كيفاش قلت لي جوج زادوا في نهار وماتوا في نهار؟ هادوك كاين ناس السي محمد، الناس اللي كيشوفوا راه يدور هنايا ويعرش، ولكن راه حد بوزكوره من الدار البيضاء لبوزكوره يتلف ما يعرف فين يزيد. واحد جال وواحد ما جالش، واللي جال بزاف خير من اللي عاش بزاف. بصح. اي اللي جال خير من اللي عاش بزاف. وكيقولوا جول تعرف ما تقول. بصح نيت. الجولة صاحبي راه كتبرد، ما توريك ما تعرف تبرك مع الرجالة وتبرك مع الجواد. جوج زادوا في نهار وماتوا في نهار، واحد كثر من واحد، واحد عاش كثر من واحد، واحد عاش بكثر من واحد. اي هو اللي جال بزاف، واحد ما جالش. هذاك هو والو، هذاك ما عنده حتى حاجة. كيفاش قلتي لي الا مات ولد الدريويش شكون حفار قبره؟ سوا ميمتو وباه، ولا مات ولد التاجر كاع الدنيا تابعاه. الا مات ولد الدريويش شكون حفار قبره سوا ميمتو وباه. اي ولا مات ولد التاجر كاع الدنيا تابعاه. وإلا مات ولد التاجر كاع الدنيا تابعاه. اي 100 طوموبيل المال الميال. ايه مول المال اللي بناتنا مالو، واللي ما عنده مال له لا يجعل كل يبنى بحالو. بصح نيت. اي إلا مات ولد الدريويش شكون حفار قبره سوا ميمتو وباه. شكون حفار قبره سوا ميمتو وباه. ولا مات ولد الغني كاع الدنيا تابعاه. وإلا مات ولد الغني كل الدنيا تابعاه. وتم المقراج تسيبي عيبربر والفاخر طالق اللسان. المقراج عيبربر والفاخر طالق اللسان. والفاخر طالق اللسان. والصينيه مدورة بحال الهلال. والصينيه مدورة بحال الهلال. والبراد عام كاسر ويقول ولادي شحال، خاصو تيشوف الكيسان عاد يكب. والبراد عام كاسر ويقول ولادي شحال. ويقول ولادي شحال. والقالب تاع السكر مخلف التحارف ولابس لبسه الهبال. والمطرقه عاد راسو تحكي له صاحب السوال. والمطرقه عاد راسو تحكي له صاحب السوال. اي بغاتو باش صافي تما تملي عمره المطرقة. بغا تجيب ليه نكير ومنكير. نعم. المقراج عيبربر والفاخر طالق اللسان. والصينيه مسقوله مدورة بحال الهلال. والبراد عام كاسر ويقول ولادي شحال. والقالب مخلف التحارف ولابس لبسه الهبال. ولابس لبسه الهبال. والمطرقه عند راسو تحكي له صاحب السوال. الله يرحم الوالدين. الناس اصحابي مشاو خلاو ما يتقال. ولاو يجيبوا البراد عامر من عند المراة. ها البراد ولاو يجيبوه عامر من عند المراة، عمري اتاي طاح دل على البراد. اي ولا يجي من الكشينه مصوب من عندهم. ما تعرفوا باش مصوب. الداخلية مصوب ما تعرفيهاش فيه. واش ما فيه شي خنطاطيره والو. لا كانت المراة معاديه مع الراجل راه ما تشربيهش. كيفاش قلتي لي نبكي على الحبيب الا غاب فين نصيبو. والمال صابت تديه وصابت تجيبو. مزين الحباب الا طلو ومخيبهم لا غابو. وما المال هيفا تديه وصابت تجيبو. ايه وما المال هيفا تديه وصابت تجيبو. علاش كتقال هادي؟ هادي كتقال على الناس راه ما خصهمش يندموا. الفلوس الحبيب الا رفدوه في الانعاش وداو للروضه غادي يجيبوه. لا. والصابه الا هيفنا هاد العام اخر راه غنصيفو رحمه سيدي ربي. الحمد لله. هي زعما خاصك على الرجال مع من توقف. الرجال لا يخطينا وخطيك رجال. بصح نيت. وخا تقلو. كيفاش قلتي لي قبيلة شري العافية وبيع لسانها. كيفاش؟ لا هي العافية عند اللسان. لا ماشي كذاك العافية اللسان ديالها، غير كيمعنيو به. كيقول لك بان الغلا راه عافية. هاك. وتبعتي الغلا تتا بحال بعتي اللهيب ديال العافية. هاك تشري الغلا وتبيع بالغلا. وتبيع بالغلا. إيه، ولا جا الكساد. ها ولا جا الكساد خوي البلاد. صافي. صافي ما عندك ما دير. سل الشوكة بلا دم. نعم، الرباح والخطيه زادوا توام. الرباح والخطيه زادوا توام. ايه كيفاش؟ لما كانت الرباح ما تكون الخطية، لما خسرتي ما تربح، خاصك تخسر باش تربح، تعلم تبيع وتشري. الرباح والخطيه زادوا توام. ايه. الا ما بغيتيش البيع والشراء. الا ما تعرفش ما خليتيش الخطية ما تربحش، خاصك تخلي الخطية اليوم وتخلي الخطية غدا وتعود تريص في المشرى، حيت الصاب على راس الورقة. كيفاش الصاب على راس الورقة؟ هو الورقة كوا كاينه الصفراء راه ما غادا شي تعطيك الصابه. هاي اللي هي باقا مرضى. مرضى راه غادا تعطيك الصابه، بحال داك اللي قال ليه الزرع من الزرع والحليب من الضرع، لا البقرة ما عندها ضرع وبغات تعطيك الحليب. لا. ايوا راه خاصك الضرع يكون كل غتعطيك بزول عمازير. والو. بغيتي باش طيب الخبز. صافي. الكرون مرحبا. فرا العيالات اللي غادي يطيبوا به. شاو عبد الله. هما الرجال باقيين باش يكونوا العيالات. لا والو، الراجل ولا داير كل طيب بحالو بحال المراة، وعاقدها بلاستيك. ريحة الدوار. كيفاش قلتي لي على عقبة سيوانة؟ هذيك قصة. مناش؟ هذاك كان بكري كانوا الناس جهالة. واحد من ولاد علي جوج ولدو خاد ليه العروس بني وريه. الساعة اللي خاد ليه العروس بني وريه كاين واحد باردي تما كاينات وعنده ولادو 6 باردية، كاين اللي مربي الكرون دايرهم بحال الطور دوك النواظر. ملي قال هذاك هو اللي غادي يعجبوني في عرس ولدي، عرض على البني وريه جاب ولادو، شاور ولدو كيحرك، جاب القرصه الاولى طلت العروس من الخيمة فقات براسها. المرة الاخرى خرجت راسها وكتافها وزغرتت. هو الشيخ تقلق ما رضاش، قال لي بغا تبقى لي ضحكه وسط بني ورا، راهو ضربوا فلان ولد البني ورا يطيح وسط المحرك والخيل تبقى تلعب عليه حتى يغبى في الغبرة، هما يضربوه. بقى بوه يعورط ويزوق ويذبح ويعرقب، عطاوه ولدو داه. هذاك البنيوري كان ظالم، كانوا عنده 6 ولاد 6 خوت، جرى عليهم وما ورثهمش. قال غادي نمشي لخوتي في بلاد الشلوح يجيو يعاونوني في الحرب باش نتحارب مع ولاد علي. مشى لخوتو قال الاول، قال ليه انت جريتي علينا ما ورثتيناش وحنا جينا لهنا الخميسات ولدنا الولاد وشرينا البلاد، سير تحارب معاهم ولا برك. دار عليهم ب6 كلشي قالوا لي كلام واحد. هو يعقب الخيمة، ساعة قال له يعقب الخيمة دار يدي وراه وشاور يهلل. واش يقول؟ يا الهاد مركيزتو بعد ما علاتو بانت. يا الهاد مركيزتو بعد ما علاتو بانت. وباع قطيفتو قبل لا يحتاج. وباع قطيفتو قبل لا يحتاج. جا البرد والليالي 11 غطاها. جا البرد والليالي 11 غطاها. ها خيل العدو طلت شكون غادي يلقاها؟ انا جريت على خوتي وخليت لقيتها كتافي عريانين. ها هما ناضوا ليا ولاد علي قتلوا ليا ولدي، شكون غادي يمشي يتحارب معاه؟ يلاه تلقى. تهلا في خوتك. يا الهادم مركيزتو بعد ما علاتو بانت. وباع قطيفتو قبل لا يحتاج. جا البرد والليالي واحتاج غطاها. ها خيل العدو طلت شكون غادي يلقاها؟ يلاه تلقى صاحبي. ها نوض شوف ما دير. كتافو بردو. بردو في الكتاف. ما كاينش اللي يسخن الكتاف. اي خوت. هادشي باش زوينين الخوت. الخوت راه مركيز. الخوت ركيز. واخا ما يبغيوش لك الرباح راه ما يبغيوش لك التصارى. ما يبغيوش لك الرباح. وما يبغيوش لك الرباح وما يبغيوش لك التصارى وما يبغيوش لك الموت. كيفاش قلتي لي قبيلة؟ الخو ما يبغيش لك 3. ما يبغيش لك الرباح. ما يبغيش لك الرباح. وما يبغيش لك الموت. وما يبغيش لك الموت. وما يبغيش لك التصارى. كيفاش ما يبغيش لك الرباح؟ خوك وما يبغيش. اي خاوك تعود احسن منه. كيتل الله. اي هادشي خلاه الله. بصح نيت. من بكري. معروفة. ما يبغيك تكون احسن منه. ما يبغيك تكون احسن منه عبواك. هو وحده. صافي. امك. صافي هذاك الشيء. والديك هما اللي كيبغيوك تكون احسن منك. وكيفاش ما يبغيوش لك التصارى؟ ولا شافك خوك مخاصم معاك ولا مضارب معاك ولا شافك تضارب يطيح فوق منك ما يشعرش. الهشاميه. الدم. كيفاش قلتي لي الوليد مول الملك سلطان ومول الغلم وزيرو ومول الفلوس اللي بغى يديرو يديرو، يشري البلاد ولا يشري الملك. صافي هو اللي يعجبو. مول الملك سلطان ومول الغلم وزيرو. اي ومول المال اللي بغى يديرو يديرو. صافي يشرق ولا يغرب. يشرق ولا يغرق. وكيفاش يشرق ولا يغرب؟ صافي. وكيفاش القضية ديال محمد بن سليمان؟ هذاك محمد بن سليمان كان مصاحب مع واحد الراجل. زيد. الساعة اللي كيجي عنده كيقول لي اعطيني ديك الحاجة، كيقول لي ديها. عطيني ديك الحاجة، كيقول لي ديها. نرجع عنده صافي. ما يردوش. ما يردوش صافي. انت هو هذاك اللي السيد. داها ما يرضى. هذاك تا هو كيرد على السلام. والو. صافي. خاصو عايشه ما يقبس. زيد. وجا عنده صاب عنده واحد البابور، كانوا يقولوا البابور بالمقراج تاع النحاس كبير. قال لي اجي نعطي ضيفان، عطيني هذا. قال لي ديه. والمرة الاخرى هو يجي عنده قال لي اخويا ترى عندي واحد العود محني. اعطيني هذاك الوتد اللي مدقوق تما ديال الخزانة، هو الوتد هو اللي شاد الركيب. هو الحمار. هو الحمار. زيد. قال لي قلعي، عا قلعوا الخيمة تطيح. اش قال لي الاخر؟ قال لي اخويا هذا اللي كان شاركينو الخيمة طاحت، ومن اليوم ما بقيت تجي عندي. يلا سل الشوكة بلا دم. ايه. بغيتي عتريقبها هي رابت. ايه. كيفاش قلتي لي يا شريف خيام الظلم؟ تخواق في الحين ولا بعد الحين؟ كيفاش تخوى في الحين ولا بعد الحين؟ وخيام الظلم الى ما رابت دركا تريم لما قرت الخلفة، ما قرت في الخلفة تقر في الجدر. دعوي البلا. دعاوي البلا. لما قرت في الخلفة تقر في الجدر. الا ما قرت في الخلفة تقر في الجدر. ايه. الا ما قرت في هادو اللي ديال هاد الوقت لما قرت تقر في هادو اللي جايين. ايه. ولا بدا توصل. ضروري. ما عمرك كنتي ظالم انت والو. واش غادي نقول لك؟ الله اعلم. ها؟ الله اعلم. انت غدور جيت جدر. أوه، ما عرفت اخي. قر راسي. وسول هاد الناس اللي معاك. ها. الله يحفظك ويرعاك. وكيفاش القضية ديال هذاك اللي كان ظالم؟ هذاك اخويا كان ظالم، كان يحفر المراس في بلاد الناس. يحفر المراس؟ في بلاد الناس. في بلاد الناس. المراس هما المطامر. عظم. ظلم باش يدي لي من البلاد. زيد. ويحفرهم الخزنة باش في الليل ملي كيجيو يحفروا العبيد يحفروا في التراب، يديوه الجمال رافدينه ويجيبوا الحامض يعمروا به المطامر. اللي كيكون مع الزيتون. لا يا زرع ملي كيقدام في المطامر 6 سنين 7 كيحماض. قول لي هذاك اللي قبوري. قبوري. الحيل. الحيل. باش يبان قديم. باش يبان قديم. تصنت لي على الظلم كي داير. زيد. ايه. زيد. بقى ملي عمر المطامر، هما دعاوه عند القلاوي. هو يجي القلاوي استدعاه قال لي فلان رانا غادي نجي عندك. قال لي الا بغيتي تجي عندي ما تعلمنيش، جا عندي بلا علمه، لا علمتيني غنعود داير بحسابك. وجا عندو وكال شرب تحدث هو وياه. قال لي تا ديك البلاد الفلانية اللي في الكردغي ديال من؟ قال لي ديالي. قال لي لا الناس كيقولك ديالنا. قال لي يا ودي لا هذيك ديالي، ولا قالوا لك ديالنا قول لي ماش فيها. اش فيها؟ ويبان العربون واش فيها ويديوها. لا عرفوا واش فيها يديوها. مشى عند الناس قال لي ماش فيها، قال لي ما فيها والو. والو ما كاين حتى حاجة. ما كاين حتى حاجة. على الارض سيكيه. ايه. زيد. عقب عند القلاوي قال لي قالوا لي ما فيها والو. قال لي ذاك راه المرس ديالي، راه فيه المتامر وحافر فيه البير، هو البير مغاينو خازنو. اي. قال لي كنت نورد منه المال والمتامر راه قال لي مقدام، راه كاين المثموره اللي عندها 20 عام و25 عام عامرة زرعتم. وإلا بغيتي تيق شوف الزرع اللي فيها واش حي. اي. زيد. مشاو قلبوا كيصيبوا الزرع قديم. قال لي من البلاد راه ديالو. هادو الطريقة باش يديو الملك ديال الناس. وفي الاخر كيتلاو بالبلا. صافي. صافي. ولا ولادهم كيعودوا يسعاو. صافي. صافي. دار الظلم تريب وناس هيغيبوا. كيفاش قلتي لي يا محمد اللي كبرت دزتو؟ نديرو حولي الغلم. كيفاش نديرو حولي الغلم؟ ايوا اللي كان فقير وعقب التجر نعودو نقولوا تا هو السي فلان. وإلا كان فرطاس يدوز مع النعاش. بصح نيت ما كاينش لعب. مسكين. ايوا شنو؟ كيفاش قلتي لي الوالد القمح يسميوه الربح؟ ودريه يصفى من غبارو. دريه يصفى من غبارو. وإلا بغيتي تنجى من شر الخلق من البلا نهي صغارو. وإلا بغيتي تنجى من شر الخلق من البلا نهي صغارو. اي. القمح يسميوه الربح، دريه يصفى من غبارو، وإلا بغيتي تنجى من شر الخلق من البلا نهى صغارو. نهي صغارو. ما تخليهمش تيم يكميو في الكار وقول لهم حيدوا وليدي ثم يديروا شربوا في الشراب الله يهديكم وليدي، ثم يديروا في واحد الحاجة ما صالحه شي. وليدي تعالى وتحدث معاهم وقول لهم سيروا غادي تعود تعزيز على والديهم واخا يكونوا يكرهوك. القمح يسميوه الربح، دريه يصفى من غبارو. والقلب الا كان مغير الوجه يعطيك خبارو. بصح نيت. الا كان وجهك ناقص راه قلبك مغير. صافي. كاينه شي غريبة لداخل تما يبان العربون. ما كاينش المزاح. كيفاش قلتي لي هذوك ثلاثة الشينات؟ هذوك ثلاثة الشينات. شهر البراد. شهر وشلل. وشلل وشول. كيفاش شهر وشلل وشول؟ تشهر حط البراد تا يتشهر مزيان، ماشي عاد تهزي تسخني وجيبيه. تطلع سبولتو بحال السيف. تطلع سبولتو هي تجيك التاي طلع. زيد. وكيفاش شلل؟ شلل التاي ملي ديريه في البراد شليه، ما تخلي شي بلا تشليله، شلل التاي. زيد، وكيفاش شول؟ شول الكاس ما تعمري شي تلف مع قرصن. عقرصن. عقرصن باش كان حلوي قبلو، كان مسوسي قبلو، كان باسلي قبلو، يغلب عليه ويشربو. بصح نيت. فلا كان زوين يبقى يقول لك زيدني زيدني واحد شويه، يقول لي زياده من راس الحمار. وكيفاش قلتي لي ثلاثه فيه ملحه؟ كاين حمر وحلو وحامي. وحامي. وكيفاش فيه ثلاثه من الباء؟ ما يكونش بارد وما يكونش ابيض وما يكونش باسل. ما يكونش ابيض، ما يكونش باسل، ما يكونش بارد. اي. وكيفاش هذا اللي غنعطيوه هنا يصوب اتاي؟ هو اللي كيصوب تاي خاصو يحسن بيه. بحالاش؟ النوب الاولى يغسل يديه. زيد. الثانيه زيد. الكاس تاع الصينيه. زيد مالو؟ خاصو داك اللي كيذوق فيه ما يكبش فيه الناس يشربوا. يحضي صوارو. يحضي صوارو. زيد. ماشي بالك يعا شهر في تاوي يخوخ في نيوفو ولا يخوخ في ودنيه. راهم يقلعوها راه ليه. يقلعوا ليه الصينيه وينصفوه. صافي. ينصفوه. ولا بدا يخرجوا فيه النصاف. النصاف لا بد منه. بحالاش؟ يديروا فيه الزرده. يديرها. يدير الزرده. قال لي يا ولد بوعزه قبيله مول الصينيه بحال المقدم ديال مويل الخيل. بصح نيت. اي كيعرف يعرف يتبورد، واخا تعطيه جوج مكاحل يتبورد بهم. كاين اللي راه يتبورد بجوج برارد، واحد فيه النعناع وواحد فيه الشيبه. هو صح. اي. وكاين كيكونوا والسيبي يهز الفوق الكاس مسكين يكب في عاج غايمه وكشكش تيبغي يعمر. بصح نيت. ولا بدا العصابه. واشنو؟ ها؟ واشنو تلك لما كان بيع عصابه راه السيبي هذاك راه مدسم ما يتشربش. ما لايقش. لا. ويلا اتاي كشكش ما بقى فاش تفتش. ويلا صرصر زيد السكر. زعما الا كان بان مزطي زيدي واحد سكيكره. حلي بلاش حلي باش تولي. اي. ابا محمد. نعم. بكري العيالات ما كانوا يمشيو للسوق. لا. كاع. او. علاش؟ ايوا العيالات كان عندهم شرف. كانوا عزاز. كانوا عزازات. زيد. بحال الذهب. اي. كانوا العيالات كيقولوا للمراه مرت فلان راه حاجبه. عندها قيمه قداش ما تمشيش للسوق. وكانوا بكري تا العيالات ما يخليها تمشي للسوق، ما يخليها تعزي، ما يخليها تمشي للعرس. عندها شرف. الحاجه العزيزه كتبقى مخزونه. كتبقى مخزونه بحال الذهب. بصح نيت. اي. الذهب ما كيدارش. لا ما يدارش. ما يبان الذهب غتخليه تاع محطوط فوق الحيوط. لا. راك تخزن وتسد وتسورته. واش كيقولوا الاولين على السوق؟ هو كيقول لك الاولين المعنى ديالها كيقول لك البقره لا دخلت للسوق. يقوى فيها السوام. بصح نيت. البقره لا دخلت اللي جاي للسوق. يقلبها. البقره لا دخلت للسوق اللي جاي يقلبها. اللي جاي يقلبها. اي. وبصح نيت اصاحبي. ما كاينش المزاح. الحاج عبد الحق قلت لي المذاكره على ثلاثه. اييه. كيفاش على ثلاثه؟ ثالثه خيل وزناد. ثالثه خيل وزناد. وثالثه جواد. وثالثه كرام وجواد. وثالثه رجاله بلا بلاد. وثالثه رجاله بلا بلاد. هاي. شكون هادو اللي خيل وزناد؟ هادو الحلاف. معروفين بالخيل. خيل و كاين البارود اصاحبي. البارود. والمواسم. المواسم. ثالثه خيل وزناد. والثالثه اللي كرام وجواد. ولاد صباح. معروفين. من الاول. كيما قال لك السيد وخي، تكون عنده الدجاجه يذبحها فوق الحضانه. كاع. دق عليه في 3 ديال الليل. تصيبو. يقول لك زيد دخل، ما عرفت لا جاي تقتليه، واخا تكون جاي باغي تقتليه عاد تدق عليه يقول لك زيد دخل. مرحبا. مرحبا. مرحبا وزيد القدام. وزيد القدام. واش هي من البداد الجداد ولا هاد الايامات؟ ولا من قديم، ما لان هي الجوده ما جاتش لا من رق الجلود ولا من رزق الموجود ولا من الجدود. الجوده طبيعه في الراس. صافي. كيطلع. عطاها لهم سيدي ربي. الطابع الاول هو الغالب. صافي. السلام عليكم. وكيفاش اللي رجاله بلا بلاد؟ هادوك ولاد زيدان مرقد الرجوله. الرجوله كاينه ولكن البلاد عندهم قليله. وين الرجوله كاينه؟ الرجوله كاينه والبلاد قليله. ما جاو مجاورين مع ولاد زيان ومع الدار البيضاء، ما كايناش البلاد، ما كاينش اللي يجبر عنده البلاد بزاف. ما نجبروش نتصاحبوا معاهم اصاحبي. صحابنا ورجاله والرجوله. ديال العنايه. كيفاش قلتي لي القور ديال السيد الحاج العربي؟ هذيك هي اللي كيقولوا ليها القاره. القور ديال السيد الحاج العربي المعطي هو المؤسس ديالها من قبل يكونوا نصارى. المؤسس ديالها الحاج العربي المعطي، وراه باقا الزنقه ديالو دابا معروفه بالقور. اي القور. واش هي من اللي منها جات القاره ولا شنو؟ هي اللي جات منها القاره، لان كان جا عنده سيدي عبد الرحمن المجدوب وقال ليه، سولو قال ليه، بغيت نعرف رحبة البقر، قال ليه فوتني وقيد. صافي. كاع عرفو تا هو شيخ وزاد في حالاته. كنسمعوا البوشرو، منين جات هاد الكلمة ديال البوشرو؟ هاد البوشرو نصارى كانوا عندنا هنا في القاره، لان القاره راه كانت فيها المحكمة قبل ما تكون في برشيد. القاره راه عندها تاريخ قديم، لان المؤسسين واول مدينة صدرت الليمون والبطاطا هي القاره. كان فيها هذا بوشرون وكان كورنيس، هما اللي صدروا البطاطا والليمون من القاره لفرنسا. اول مدينة الله اعلم كيقولوا اللي صدرت الخضرة لفرنسا هي القاره. كيفاش القضية ديال الفروج المبعوج؟ هذيك واحد المراة جات للسوق وعندها اليتامى، ومراة على بال جابت فروج، ملي كيجي عندها الشريك كتقول لي ما باغيش نبيعو، مخليه الولد الصغير. ولد الصغير كان شيخ وكان يضرب على القيادة، وكان ولد الصغير كما قال الحاج محمد بن قربال فين القلاوي وبن حميده، فين القلاوي وبن حميده، والسي عيسى ديال عبده، والسي عيسى ديال عبده، والموسوني في حمر، والموسوني في حمر، وولد الصغير من بلادي، وكان يحسو يصادي ويضرب هادي بهادي. هذا ولد الصغير من الكرم، كان راجل كريم وجيد، وكان يعطي وتزيو. هاد المراة اللي جات وجابت ليه الفروج ما بغاتش تبيعو البيع والشري، قالت لهم باغا نعطيه للولد الصغير. ملي سمع ولد الصغير قال لي واحد المراة ما كنبغيو نشرو من عند الفروج، كتقول لهم خليها للولد الصغير. جا قال لها السلام عليكم. وعليكم السلام، اش هاد الفروج؟ قالت لي مخليها للولد الصغير. قال لي انا هو ولد صغير. قالت لي هاك بصحتك. قال لي وانت اش خاصك؟ قالت لي انا ما عندي والو، ما عندي بقرة نحلبها لليتامى، ما عندي نعجات ندير صوتهم لليتامى. عيط هو لهذيك الساعة للخدام، قال لي عطوها البقرة ديال الحليب وعطيوها النعجه وعطيوها الزرع وغناها، والغني هو الله سبحانه وتعالى. اللي بغى يعطيك الله البرد يحطب ويجيب ليك، البرد يحطب ويجيب ليك، ولا بغى يقلع لك الله، وإلا بغى يقلع لك الله تعود المراة داعياك ولادك شاهدين فيك كاع. اي شهودك منك. لا اله الا الله، ولدتي من كرشك ينوضوا من جنابك. ها. وكيفاش قلتي لي هذيك اللي قلتي لي جات في الليل ومشات في الليل؟ هذيك الدنيا ملي كتكون ديال الظلمة. الظلمة هي جاية من الظلم، جاية من الظلم، الدنيا مجموعة من الظلم، من الظلمة. حيت هو الظلم ديما يكون في الليل، بالنهار ما يكونش الظلم، الشمس طالعه. بصح نيت جات ديال الظلم في الليل، والورثه هما باعوها في الليل، ما تصرفوش عليها لانها هي ديال الظلم. بصح نيت ما تصرفوش عليها. علاش كيقولوا جات في الليل ومشات في الليل؟ وكيفاش كيقولوا عار الجار على جارو وخا يجور عليه؟ حيت كاين الجار اللي شوية الله يهديه ما عارفش هاد الرسول عليه الصلاة والسلام بقى يوصي على الجار تا كان غادي يورثو. وكيقولوا الاولين عار الجار على جارو خاصو يحتارمو ويعرف مقدارو. وكيفاش القضية ديال هذاك اليهودي اللي كان جار المسلم؟ هذاك اليهودي كان مجاور مع المسلم، والمسلم اي غرض قضاه كيسولوا اليهودي وكيقول لي بالصلاة على رسول الله، ديما هو اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم وبارك. هذه في فم المسلم ديما كيقول لي كيفاش تقضيتي الغرض؟ بالصلاة على رسول الله. زيد هذاك اليهودي هذاك النهار تقرح في خاطره، قال غادي هاد المسلم ما بغاش يستقم معايا وما بغاش يقرب مني، وديما انا كنجي عنده كيذكر عليا الرسول عليه الصلاة والسلام كيضرو في قلبه، مني ما بغاش يطوعني غادي ندير ليه واحد شي مانيره اللابق اللي غادي نصيفطو يمشي في حالته للحبس، ولا كيشي البكري الحبس كانوا اللي دخلوه للحبس بقى قاتم تيموت في التوفري وفي الدهس تيمشي في حالته تيمشي عند الله. جاب واحد اللويزه وقال لي انا رانا غادي مسافر، خلي لي عندك هاد الامانة. اللويزه ديال الذهب، ديال الذهب. زيد بكري ما كانوش الصنادق وهاد ال coffre كيشد من عنده الامانة، دارها في الدور ديال النواله حطها. اليهودي عرفوا فين حطها. هذاك النهار غادي واحد النهار المسلم خارج هو ومرته للفلاحه ولا لشي عزو ولا شي حاجة، جا هو هز هذيك اللويزه ديالو، وملي تمشى في السفر الوقت اللي شق البحر بزاف، دخل في البحر بواحد المسافة طويلة، لاح هذيك اللويزه وسط الماء، في وسط الماء غبرت باش ما تبقاش لاطر ديالها يبان ولا وعارفه كاينه وحده الغبير الظاهر. زيد. الله سبحانه وتعالى ما خفاته خافية. جا اليهودي من السفر، كل نهار كيتلاقى مع المسلم كيقول لي راه باغي نجي ندي الامانه، كيقول لي مرحبا. هذاك النهار قال لي راه غنجي نهار الفلاني، قال لي واش غتعشى عندي ولا تتغدى؟ داروا الموعد الغدا ولا العشاء. جا المسلم عند مرته قالت لي، قال لي راه اليهودي جاي عندنا ضيف باش يدي واحد الامانة ديالو. قالت لي وما عندنا ما نطيبوا اليهودي، لا دجاج لا بهيم لا هادي لا هادي، الغالب الله. ما كاينش ما نذبحوا ليه والو. هود المسلم من البحر لا حس النار جبد حوته، جاب الحوته للمراة قال لها انت ديري عليها الغدا ولا العشاء لليهودي. المراة فتحت الحوته كتجبر فيها هذيك اللويزه، تعيطت للراجل تعالى شوف هذه شنو هي جبرتها في الحوته. شافها عرفها، مشى للبلاصه ما جبرش اللويزه اللي كان مخلي عنده اليهودي، شدها كمدها ثاني في شي حاجة ودارها في بلاصتها، ردنا ما يضعها. وما يضعها. جا اليهودي كال شرب، قال بسلامه غادي نمشي للامانة. ناض للدور ديال نوالا جبدها ليه من بلاصة ما عطاها ليه، شدها اليهودي عرفها هي، سخف كاع غيب، مشى عند سيدي ربي. مشى عند سيدي ربي. زيد الوقت اللي فاق قال المسلم هذه منين جبتها؟ قال لي المسلم وانا منين جبتها؟ كيما عطيتها لي حطيتها في هذه البلاصة، انا رديتها لك من هذه البلاصة. قول لي انت اش كاين؟ قال لي ودي راه اللي درت وها اللي درت وها اللي درت وها اللي درت. واليوم قال لي انا نقول لك الحقيقة، هذيك الحوته اللي جبتها راه هي اللي جابتها. سبحان الله العظيم، قدرة الله السميع العليم. هذيك الساعة اليهودي شهد، قال أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. وكيفاش القضية ديال البناية هذوك اللي مصاحبين شي 40 عام؟ هادو جوج ناس كانوا مصاحبين وهما بناية، وكانوا فيهم البلية، مبليين. زيد وعيالاتهم ما وراهمش لبعضياتهم، مرت هذاك ما تعرفش مرت الاخر. زيد باش ملي يقول لي انا غايب عند جلالي ما تسولش مرته تقول لي واش كان راجلي عندكم. ومرت جلالي ما تعرفش مرت عبد القادر، باش ملي عبد القادر جلالي يقول لي انا غايب عند عبد القادر تسولو. 40 عام وقالوا لي فامهم، قال لي احنا معاشرين 40 عام، عيالاتنا ما يعرفوش بعضياتهم، سيروا ولا تلاقاو شي عزو، السلام السلام والله يعاون. الله يرحم الناس. الله يرحم الناس، الرجال اللي كان ديال داو سرهم معاهم. الله يرحم الوالدين. با محمد. نعم. كنسمعوا طلابين اللبن ما خلاو العجول يرضعوا. لاش كتقال هادي؟ هادي كتقال حديث ومعنى. كيفاش ماهوش غنى؟ لا دابا كاين اللي ما عندوش شغل في حاجة، عيبغي يجي يشد سعدو ويشاور، تقول ليه كذا كذا، يشاور هو معاك في طريق اخرى، داك ما صالحش، داك ما فاعلش، داك ما كذا، داك ما دارش، ولدك مشى خولك، انت شغلك، خلينا نتصرفوا حياتنا. قول دابا هذوك اللي كيدخلوا سواقات ما هو السواق، ما دخلوا فيما لا يعنيهم. هذاك الشيء علاش كيقولوا طلابين اللبن ما خلاو العجول يرضعوا. وكيفاش كيقولوا موزونة في الكف ولا 10 في التلف، اللهم يكون ريال في يدك ولا تمشي تسلفهم البعضين، ولا تمشي تدير بهم شي حاجة ما صالحه شي واحد وتلفهم. اللهم تبقى عندي ريال في يدي جيبي ولا 1000 ريال راه نتلفو. وكيفاش قلتي لي اللي مات بوه حقه في الجماعة ضاع، واللي ضاعت امو ضاع حقه في المتاع، واللي مات خوه تهرس ليه الدراع. اللي مات بوه حقه في الجماعة ضاع، واللي ضاعت امو ضاع حقه في المتاع، واللي مات خوه تهرس ليه الدراع. اي كيفاش اللي مات بوه حقه في الجماعة ضاع؟ ما بقاتش الجماعة تديها فيه، ما تلاوش يعرضوا عليه، ما تلاوش يجي فلان، ما تلاوش يجي فلان، حيت هو ولا من جيل اخر، كاين قران اخرين. قول يا العز ديال بوه مشى. وكيفاش اللي ضاعت امو ضاع حقه في المتاع؟ ضاع حقه في المتاع، ما بقاش من يدير ليه حقه، ما تبقاش تقول لي خليو لفلان ولا عطيو لفلان ولا زيدوا فلان ولا هادي، ما بقاتش. وكيفاش اللي مات خوه تهرس ليه الدراع؟ ايوا اللي مات خوك تهرس لك الدراع، ما بقى من يحامي منك. صافي. با محمد. نعم. كيفاش القضية ديال نهار كنتو صايمين والوالد جاري عليك مسكين؟ انا كنت مرضي معاه الله يرحمه، خوتي صغار مني وانا هو الكبير، وكان خاف منه بزاف. هذيك الليلة جا المراة قال لي ما عرفت علاش تناقش معايا، قال لي والله بوك لا فطرتي كاع. اي وانا تانا درت خط غضبه، مشيت درك يجيو عاورطوا بيا، درك يجيو عاورطوا بيا، وحلفت على المراة قال لي لا عطيتي السحور ولا الفطور ولا بوك في الخيمة انت لا بقيتي. ايوا بقيت هذاك النهار صبرت لغد تاني الله يتصايم. صمتي يومين مشروكه، يومين ثلاثة. زيد. ايوا الغد في النهار جعت، ضرب بيا الجوع. زيد. هذاك النهار واحد الجيران حدايا هنا راه واحد الحماس، دار فيه الحيمات ودار فيه بطاطا ودار فيه الزيتون، وليت شم ريحته على كولوميط مع الجوع. بنهار هادشي. وحتى المغرب ترى بساني يفطروا. اي باغي نخليو للسحور. رحمة بعدا انت كملتي النهار. كملت درتي لاجر بعدا. درت لاجر. دابا يلا غتبدا في لاجر الاخر. لاجر الاخر. زيد. ايوا خليتهم هما عاد دخلوا تجمعوا على الحريره والحميميس يطيب فوق شي عويدات. جيتي لقيتيه يبربر. وانا نهزو. صافي. هزيتو درت واحد الشرويطه من هكو شرويطه من هكو. انا راجل والد الولاد، اهو ولادي راهم قدك. زيد. وسرت غادي نجري جيت شي حجرات راه ندوز عليهم في الطريق. فرستيه للخلا. حطيتو تماك وشورت عليه. بديتي خدام حتى كتبربر معاه. ايه. زيد. تم الخبز اخو انت اللي جيت الفران. صافي. صافي. تدير على فمك. ما كاينه قمط. زيد. وعرقتها مليح. ونسمعهم يتغاوتوا الحماس مع الحماس، كرة دا الكلب، ها وين الكلب يهز الحماس كذا ما كذا. وقلت خاصني ندير شي plan. وهزيت الحميميس قربت توالي تما كاين خليت فيه شي حاجة، غوت على واحد الكليب وضربت الحميميس برجلي هرستو ومشيت عند السلام. انتم مالكم؟ قالت الحماس ما الحماس. اوه سيب الراجل عيب برا الحماس ما عرفت شكون. انت قلت لي كاين شنو الحماس؟ قلت لي فين؟ قلت لي شنو الكليب راه يتحس تما، سير شوفي. مشى صار الكليب يلحاس في الحماس. ود الحرام ما ود الحرام. قلت لهم خليه تو راه تسحر عندكم لاجر. ردوني كلب. عمرك قمتي شي نهار ابا محمد؟ ولا جاتك عم نهار لاباس. بصح. اي لا جاتك عم نهار لاباس. الله يرضي عليك. ويلي تتسير. الله يسمح لينا. بصح نيت. oui والصغر واعر. فيك تتخزنوا. على من غير تخزنوا على ربي. وفين مخزونين؟ ورحنا ندوروا وناكلوا. بصح نيت. والكثره لا كنا واحد كان عندنا قلنا نعطشوا، كان رمضان يجي في الصمايم. تما رمضان راح نشدي. بصح نيت. اي. صافي عرقوها. عرقوها. وقتاش فقتو؟ وملي بنادم ولا تعدو 20 عام و24 عام راه ولا كيعرف. بصح نيت. ويلي الله ينعل الشيطان. والله فايق بعيبو. ويلي حنا كنا نصوموا صغار. شمن وقت صمتي؟ صمت ولاد عندي 15. بصح نيت. هالكوك. وباقي صغير. هو 15 باقي صغير. ما صغيرش. خاصو يصوموا على 12 على 13 على. وعلاش بقيتي تا ولات عند 15؟ كنت خاطره نصوم، خاطره نقمطو، خاطره ندوز من هوك، خاطره من هوك. ويني بحالاش دير؟ ما كاين ما يتسحر، ما كاين ما يدار، ما كاين. كان بكري بنادم عاد الزيت الرومية، عاد حتى حاجة ما مقوده. ايوا بالصيمه باش غيتصوم؟ لا عصير، لا حريره مقوده، لا طاجين مقود، لا حتى حاجة، باش غيتصوم؟ بكري ما كان حتى حاجة. واش كان؟ الحريره كي كانت؟ واش من حريره؟ حريره كيديروها بالفول، خاطره بالحمص، خاطره بالجلبانه، خاطره ما عندها معنى. ما عندها معنى. والمحراش تاع الدرق. صحيح. حرشه، عمرك كلتي الحرشه؟ اييه. ايوا هي هذيك راه كتجي مع الحريره بحال السكر. بصح نيت. جي حلوة. والزيت والسكر كنتو تدقوه؟ كندقوه ونشهروه على الفاخر وندوزو به الشيار، ندهنو به الشيار وناكلوه في السحور. صافي. صافي. هذاك هو العسل ديال هذيك هذاك الساعة. هو العسل ديال هذيك الساعة، وبنادم كان صحيح. ما درك تضرب العصير تاع لابوك ديال البنان التفاح كل شيء، ولكن الركبة مشات. ما كاين حتى حاجة. والو. والو. تقول لا حاجة بقات. بكري بنادم كان صحيح، بكري بنادم كان ياكل الحرشه وياكل داك الشيء والطحين تاع الرحى وداك الشيء، بنادم كان صحيح. وما دابا بنادم ولا ياكل لك الشهيوات وياكل الغريبة وياكل لك هادي وياكل يشرب العصيرات وتا حاجة ما كاينه. واخا. النهار الاول اللي غتصوم، واش صمتي نص نهار وخيطتي النهار ولا شنو؟ كنصوم اول مرة ساعة ساعتين صافي، كنعاود نتشرف بحال هكا، كنمشي نبري. كان بكري الطبوقه ودوك الميدونات، قعد هادي والو، قعد هادي والو، تا تمشي لبعض النصاص يكونوا كار من ديال الحرشه. زيد. تقعد معاهم وتدرق، دور جي تدرق. تسل. تسل. لا يعاقبك. لا يعاقبك تاكلها. الحرشه. تاكل عصاها الحرشه، الحرشه راك كلتيها خزنتيها. زيد. الحرشه باقا تولد عندك. واخا. وقتاش وليتي تصوم بالصح؟ ما وليت نصوم ولا تعدي 15 عام، نصوم ولا صلاة لا والو، دركا ولا بنادم يمشي للجامع يمشي لداك الشيء، بكري ما كان لا جامع لا والو. بصح نيت. صافي تعرق حريره وخراج تلعب، شكون اللي دافك؟ تلغى الثاني، خطره تسحر، خطره ما تسحرش، خطره يقعدوك، خطره رقد. رقد ما غيشيط لك والو. بصح نيت. وشنو؟ واخا تكون غتصوم. واخا تكون غتصوم، شكون اللي دافك؟ حنا كنا مع 12 واحد في براكه وحده. الوالد والوالدة والخوت وكل شيء في براكه وحده. والسحور كي ديروا ليه؟ السحور راه مساري طيبوا ليه، الوالد كان يصوت فت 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 بالرابوز. زين. عمرت هاي. الوالدة تمشي تخبز في الفراح على التربة. يا ويجيبوه. يحيدوا لك السحور تاع تاي والخبز يجيبوا صايكوك. زين. بدو ياكلوا سايكو كيرقدوا، تعود تدير في المانطا كيك وتطل مول يديفك رقد لا باغي ترقد. واخا ترمش تتعيا. واخا ترمش تتعيا. كتبدا تكحوب كاع. تكحوب ترحول. تبدا ترحول بالعاني ويقولك عاد تقلب والله بوك لا ضقتي بعد الصباح. بصح نيت. ايه. مني تفيق الصباح تلقى عيدك الرحبه. ما كاين حتى حاجة. المواعن يغسلوا فيه وانت تبري. عينيك يدوروا. ما كاين حتى حاجة. وتقول حاجة يخليوها لك. وقتاش ولا الخير؟ ولا الخير حتى السبعينات. بصح نيت. اييه. عاد بدا يبان. عاد بدا يبان الخير. الحريره كي عادت. الحريره عاد بدات تجواد ولا الحماص والعدس والريحه تلقاك من اتساع. بصح نيت. وشنو تلقاك من الشانطي تعود تدايز بحال السلوقي كيك، فين ما كانت الحريره مليحة طيح فيها. واخا. والحريره شحال كنتي تضرب منها هذه الجيدة؟ الجيدة نضربوا لنا 3 جبابن. بصح نيت. هذيك الساعة جبابن كاع ما كانوا. كانت نصاوبهم ديال الطين، عندو واحد شي معلمين عندنا هنا كيمشي الوالد يصاوبهم بكري ديال الطين قد هكا. وين راه قريبه للمحقن. ضربه وحده الله يجعل البركة. بصح نيت. صافي المغرف ما كايناش، العاشق ما كايناش. شنو هو؟ عاد جرجف. عاد جرجيف. صافي ملي تجرجف الحمص يلحق جيت البطن. بحال الصمطه دايزه. صافي الصمطه دايزه جاره. صافي. بصح نيت. الحمد لله. شكون لو كان اللي ما تنساش لك محمد؟ لو كان هو انا. الله يرحم الوالد. انا نسيت راسي، انا هو الوكال الكبير في خوتي. بحال اش كنتي اللي جات قدامي نجمعها. فالت لك على الكربون. صافي كرموس الدرك كان عندنا بكري الدرك. زيد 40 50 بعض الخطرات 60 20 في 20 في 20 كان قسم على 3. علاش؟ على الكرموس كان حلو تاع الدرك. فينا هو دابا الكرموس؟ علاش كدير على 3؟ كندير الحداده بين 20 و20. هكاك باش ما يوقعش ال défaut. ايوا شنو لو وقع ال défaut راه عفسك على ما صيبتها باش تشد. بصح نيت. ايوا شنو؟ خاصك ركيزة. خاصك ركيزة. تبدا البودره تركز واعرة. ما عمرك تشخوشتي. وضروري. ولا بدا يوقع الغيار. مع من؟ مع الهندي. ولا بدا. بصح نيت. ولا بدا هو. اش يدير هو؟ ولا بدا ما يبدا يحرك. بصح نيت. يصاوب البودره لداخل. زيد وانت كي تلقى كي دير. وتبدا عينيك يخرجوا. تبغى تطيع على وجهك. بصح نيت. ايوا شنو؟ خايبة. عطيها الخلا. صافي؟ صافي بعد الخلا. علاش؟ باش غتفرقع وجهك. لا ستي البودره ركزتها بعد الخلا. فين تصد محمد؟ تعطي راسك الخلا. على الخلا. على الخلا والبلاصه اللي فيها البرد. وتيرس وتمغط. تتشيح الله ما يدير الله ما دار. صح نيت. صافي. خوذ امرك الله. خوذ امرك الله. فكيتي راسك بيدك. صافي. راك ناجي. ما فكيتيش راسك بيدك خلف على الله. وكيفاش الناس كيديروا باش يتفكوا؟ كاين اللي يركب على العود. باغي يتبورد. باغي يتخضخض. قول يتحرك داكشي. يتحرك داكشي. وهو غادي يدك. يدك ويتفك يخرج. ياك. بقى متكوك صافي. صعيب الهندي. هو راه ما يتصبحش عليه. صحنيت. لا صبحتي عليه ارجع اللور. ساعة لقطة مسكين تا لقطة جات واك البيروزه صافي قمطت بو. انا عاد غرست منه هذه يومين شي حاجة. صافي مازال غيرجع. لا حنا كناكلوه. كاين هو في زكارنا كثير. حتى حنا كناكلوه درق هكاك. كيفاش؟ كناكلوه درق هكاك فقوس. بصح نيت. شاء الله سيدي عمر. من الشوك ما تخافوا. ما نخافوا لا من شوك لا حتى من حاجة. الوالد عبد الله يرحمه كان مات على 84 عام، بد كنديروا العادة كيحس الراس. كيضرب الدرقه على راسه بشوكة كتشرشم. ريحه الدوار. سي محمد فين كنتو تدوزو النهار بكري في رمضان؟ فين يدوز؟ حنا السرحه. سرحه خطره في البصايله نقلعوا البصايله، خطره الخدمة، خطره الحارت، خطره كل نهار وفين داز. ووقتاش كتعطيو حماركم؟ نعطيو حمارنا هي لا كان رمضان ولحقت الربعه ديال العشية. صافي؟ صافي البهايم ياكلوا العصا. كيفاش البهايم ياكلوا؟ ما كاينه العصا. يطلع الدم. يطلع الدم صافي. صافي ما كاينه البوردي خدام. صافي. صافي. كان حاشاك حمار ياكلها، كانت عوده تاكلها. عاودي خليها كي رقدت وصافي. صافي. صافي. وقتاش الحجرة تسالي؟ وقتاش الحجرة تسالي هي مع قرب الفطور. صافي. صافي. كتولي مقابل على السما. صافي تعود تطلع في عينكم. ما كان كيشتي بكري لا تليفون لا راديو لا والو، كان حضيو الضوء. فين ما شعل الضوء غنفطروا حنا. صافي. بعض الخطرات نفطروا تتبرق الشمس. يكون الغمام نفطروا تتبرق لك الشمس. صافي. صافي خليك شي تنعيدوه. وفين نعيدوه؟ واخا. سي محمد. نعم. بنادم في السوق بكري. في السوق. اللي مسوق في رمضان. باش تعرفوا داخل معاه رمضان. كنت كتقول لي شحال هو يقول باقي الفطور. عينوها مع الفطور. عينوها مع الفطور صافي. بغاي ما نتلاقط. تقول لي شحال بطاطا يقول باقي الفطور. كنتو تمشيو دوزوا الوقت في الواد، في شي ضايع، فين؟ في الموالة، في ضايع، في البير، في جبد فرع لك من الفوق، حيد الحوايج ورش البلاصة ورقد. ملي كان ريفي في رمضان ترشوا البلاصة ترقد. ترشى بحال هكا، اي بحال البهيمة ملي تحفر وترقد. بصحني صافي. هادشي اللي كان، هادشي اللي كان. ما كان لا داس لا زواق لا جليج لا حتى حاجة. عصير زيت حيط وهبش بحال هكا ورش الماء وتمحط. بعد قعد تيقرب الفطور، وليت تقعد تعود حاضي الشمس، شطر الصات ما ثلاث بغات تعود. وكيفاش اسي محمد هذاك اللي حصلوه ياكل في رمضان؟ وما كالش. كيفاش؟ وهذاك دخل للجامع صلى الظهر زيد وخرج مشى لبيت الماء، وراجل كبير وشعل كارو برك يكمي. المهم تي ملي جاو يسولوه الفقيه قال لي انت اش دير؟ قال لي مالو الكارو تو يفطر كدخان، ما انا كلت شي حاجة ها امي. كيفاش قلت لي هذاك السيد؟ هذاك كان كيدير النفحه بحالي. زيد مبلي وغالبه عليه النفحه بالمعقول. زيد والناس صايمه. والناس صايمه ورمضان. زيد وانا دايز كيف دايز في جنب واحد الدرج وتيبان لي كيدير النفحه في كفي الويد ولا هو تلقى لي الشم. صافي انت دير قالك راه طايره هو ما غطرطني. هذا بلان الريحة كيشدها وينفخها في السماء ويلقي لها نيفو. رحمه الله مزيانه. هي بلي واعرة النفحه بارق. ما انا درك راه نكابد في حرها. وتانا راه نكابد في الحر في هذا رمضان. تنفخها في السماء وتلقى لها. واش غنقول لك؟ سي محمد. نعم. كيفاش القضية مسكين هذاك اللي مقطوع؟ هذاك كان تا هو كينفح بحالي وكيقول لي انا كنت باقي صغير هذيك الساعة ما نفح ما والو، كيقول لي طل على الشمس فين لحقت، كنطل كنصيبها باقا مدرقه واحد الكرمة، كنقول له الشمس راه باقا حدا الكرمة. باقا مدرقه الكرمة. اي زيد كندخل يلاه نطرق يقول لي عقب سير شوف الشمس فين لحقت، كنقول له باقا حدا الكرمة. داز ثاني شوية هو عقب يقول لي طل شوية، ملي طليت عقبت عنده قلت له باقا حدا الكرمة، قال لي تتعصب بزاف، قال لي رفدت شاقور سير قطع عليك الكرمة. هنينا منك الكرمة اللي مدرقه باش ما تبقاش. اي.